راسها عطيها الصداع بكثرة التمارة اللي ضربات مؤخرا مع تجهيزات ال défilé. راسها ما كانش كتحكو، خاصها توقف على كل شيء والا حتى شي حاجة ما غادي تصدق كيف بغات. سولات البنات واش ماها وصلات، قالوا ليها مازال. عقدت حجبانها باستغراب حيت normalement الوقت ملي هضرات معاها وقالت ليها غادي نخرج من الدار لدابا خاص تكون وصلات. جبدات التليفون كتصوني ليها والو ما كتجاوبش، مرة وجوج وثلاثه، صافي هنا تشطنات. دوزات الخط لايمان. الو ايمان، ça va؟ oui زين ça va، واحد نص ساعة ونكون عندك تما. واش ماها كاينه معاك؟ لا ما معاياش، انا خرجت بكري من الدار. ياك لاباس؟ مازال ما جات ساعة ونص باش دويت معاها، خاصها تكون وصلت normalement ولبسناها. اوعدي فين غادي تكون مشات؟ بلاتي نصوني ليها، راه صونيت عييت ما كتجاوبش، mais جربي حتى انتي. قطعات معاها دقيقة وعاودات صونات. امدرا؟ والو صاحبتي. عرفتي شنو، غادي نمشي نطلع عليها في الدار ونقول لك. هما كيقلبوا، مها راه مازال في بلاصتها، قلبها غيسكت بالخلعه. بكات حتى بردات، خصوصا ملي وقف عليها هذاك خينا، جاها شكلو كيخلع واخا ما شافتش وجهه، لكن طيح منها النص. كانت حاضيه من المراية، غير بان ليها جاي طرقات البيبان بالزربه كتنهج. قربت تلقاها في سروالها، ما قداش تهز فيه الراس، بقات كتشوف فيه غير بنص عين وقشعاتو كيهضر في التليفون. كتقول مع راسها دابا ينزل عليا بشي حجره يهرس هاد السرجم ويخمج ليا كمارتي. ساعة فاجأها ملي رجع في حاله زاد مع الطريق. بقات بحال الجماد حتى تاكدت انه مشى، عاد دارت كتقلب على تليفونها بهستيريا، ساعة ما لقاتو لا هو لا ال sac. بغات تندب، وبعدي اش غندير يا سيدي ربي، اش غندير؟ تفكرات ملي طلعات باش تهز ال contact حطات ال sac ونزلات. ما عرفاتش شنو دير في هاد الحالة وفين تصد، ما كاين لا تليفون لا والو، ما تقدرش تحل الطوموبيل وتهبط، خايفة لا يرجع ليها داك خينا ولا يطمع فيها شي واحد اخر. كانوا شي طوموبيلات قلال كيدوزو من حداها، ولكن ما تاقتش تطلب منهم المساعده، الا شدها شي واحد في هاد الخلا ما كاين اللي يعتقها. بقات تما مرة تبكي وتدعي الله، مرة تلوم راسها، تما بقى تقد. عرفت راسها منحوسه وصقعه، فين ما تهز الطوموبيل بوحدها طرا شي مصيبه، وكل ما تكون عندها شي حاجة متعلقه بالخدمة كتنكد عليها. ظلام الحال وهي مازال في بلاصتها، كل شوية غير كتسمع حس شي طوموبيل، كدور تشوف واش جايين ليها. تبان ليها الضو ديال واحد الطوموبيل ضارب فيها، الطوموبيل جاية في اتجاهها. تزاد معاها الزايد، قال داك خينا رجع ليا عاوتاني. ساعة غير وقفات الطوموبيل حداها، بانت ليها ديال معتز. حسات بحال الا كانت ميته ورجعت للحياه، صافي تفقدات الامل وقالت هنا بقيت ما غادي يلقاني حد. ولكن بحال ديما بان معتز المنقذ ديالها في طريقها باش يعتقها. حلات الباب ديال الطوموبيل هي وياه قد قد معاها، هبطات ما عرفات كي دير حتى وصل حداها وما عطاهاش فرصة فين تهدر. جرها من قفاها بالجهد، تلصق جبهته مع جبهتها وغوت بالجهد، حاط عينو الحمرين في عينيها المدمعين. يا قلت لك ما تهزيش هاد الزبل، قلتها لك ولا ما قلتهاش؟ فلاش باك. ايمان غير قطعات مع ايلا، شدات الطريق النيشان للدار ماها، مخلوعه هي ومشطونه على صاحبتها. وصلت للدار وطلعت عندها ساروتها حتى هي، دخلت كتعيط بسمية ماها وكتقلب في البيوت، ساعة ما لقات والو. هزات تليفونها كتصوني ليها تاني وهي تسمعو كيصوني تما. دورات راسها وهو يبان ليها ال sac محطوط، هزاتو وجبدات التليفون لقاتو غادي يطرطق ب les appels ديال ايلا ومعتز وامينه، كلهم صوناو ليها. شدات راسها ما عارفه اشنو دير وكيفاش تلقاها. بقات ثابتة شحال وهي تشرع عينيها فجاة وبدات كتقلب في ال sac بالزربه. في الاخر رماتو من يديها وهبطات كطير في الدروج، ما فيها اللي يتسنى l'ascenseur. مشات نيشان ال parking كتقلب على البلاصة فين كانت حاطه مها طوموبيلتها، غير ما لقاتهاش وهي تشد على راسها. اوف اش درتي يا مها، اش درتي؟ صونات الايله في البلاصة وقالت ليها اشنو كاين. جاب الله لقات ايله متبته وما بداتش كتفتف بحالها. اجي عندي لل défilé ونشوفوا اشنو نديرو. معتز موصيها ما تهزاش حيت مازال خاصها تتعلم وتولفها، عندك تكون دارت شي قصيدة. حيدي هاد الافكار السلبية من دماغك، ان شاء الله ما يكون غير الخير. صافي تهدني واجي عندي. ما زادتش معاها الهضره، قطعت معاها وهزات طوموبيل تاني شال البلاصة فين كاين ال défilé. دخلات كتسول عليها، تلقاتها ملهيه مع العارضات اللي تما. ايمان وقفت بعيد وعيطت ليها ايلا واحد دقيقه، كملت معاهم وهي تجي عندها. ما وصلك حتى خبر؟ مازال والو. غادي نعيط لمعتز، تقدر تكون قاتلي شي حاجة ولا عارف فين هي، او لا هو اللي هزها بالطوموبيل ومشى بها شي بلاصة ما بغيهاش دوز ال défilé خويا ويديرها. ها وعدي هي اللي تقاتلي هاد الايام تبدل تعامل معاها، واخا كيجي يعلمها وكل شيء ولكن كيهضر بالعبار ومعصب غير مع راسو. هادشي غير ملي بدا كيقرب ال défilé. هادشي اللي قلت انا. اجي معايا لواحد ال chambre نعيط ليه ونشوفو. مشاو دخلوا ال chambre اللي كانوا موجدين لمها باش تبدل وتماكي فيها. بعدو على الصداع والرواج. عاد صونات ليه. الو معتز. الو oui. دخلات ليه نيشان في الموضوع، ما فيهاش اللي بدا يمهد. فين مها؟ عقد حجبانو، كيفاش فين مها؟ معتز، الا كانت معاك مها طمأن عليها، ماشي على قبل ال défilé ولكن راه حنا مشطونين بزاف. واش باغا تصعريني ولا شنو؟ فين غادي نشوف انا مها وانا في كازا؟ راك في كازا يعني مها ما كايناش معاك. اشنو واقع لمها؟ تلقيني. ايلا عاودت ليه كلشي وقالت ليه حتى على الطوموبيل اللي هزات. مع كملات كلامها سمعت صوت ديال frein مجهد جاي من عنده. معتز مالك؟ معتز شعلات فيه العافية في هاد اللحظه. قطعي قطعي. قطع معاه وكسيره بالطوموبيل بالجهد راجع للرباط وعلي جالس حداه. هاد الاخير كان مشى هو وياه لكازا عندهم ما يقضيو. ملي صونات ايلا كان داير معتز speaker وسمع كل شيء. شاف الحالة اللي فيها معتز ونطق بتساؤل بالرغم من انه فاهم القضية من زمان حيت ما يخفاوش عليه، ولكن بغى يسمعها من عنده. اشنو بينك وبين مها؟ اشنو بان ليك؟ قلب علي وجهه حيت عارفه ما كيبغيش اللي يتدخل فيه، لكن الطريقة اللي شافو كيسوق بيها غادي يصيفطهم نيشان الاخرى. تهدن وسوق بشوية ولا هبط خليني نسوق. ما جاوبوش، دار GPS باش تطلع ليه بلاصتها حيت دايروا ليها في طوموبيلته تحسبا لاي مشكل ممكن يوقع. ساعة ما دارش السيمانة واحتاجوا باش يجبدها. طحن الطريق وما داهاش في علي اللي كيحاول يهدن فيه حتى وقف عليها في البلاصة فين كاينه. نهاية الفلاش باك. في اللحظة اللي شافت نسات راسها اشنو دايره، نسات بلي راه هاد السيد اللي قدامها وصاها وعاود وصاها ما تهش الطوموبيل، ما تقربش ليها وهي بوحدها، نبهها بالتي هي احسن، ولكن هي في شي لحظات ما كتفكرش وكدير غير اللي في راسها. خرجت من الطوموبيل باغا تلاح في حضنه تشكي وتبكي عليه، عند بالا غادي ياخدها بالاحضان بحال المرة اللي فاتت، لكن هيهات. مع خرجت ما عرفت كيفاش وصل عندها، ما عطاهاش فرصة فين تهدر، جرها من قفاها بالجهد حتى لصق جبهته مع جبهتها وغوت بالجهد حاط عينه الحمرين في عينيها المدمعين. يا قلت لك ما تهزيش هاد الزبله، قلتها لك ولا ما قلتهاش؟ ما عرفت باش تبلات، فمها بياض بالخلعه زاد كمل عليها. معتز صعر لصقها مع الطوموبيل بالجهد حتى غمضات عينيها بألم. جاوبي! كيغوت ليها وسط وجهها، عينيه كيطلقوا الشرار. الخلعة اللي تخلع عليها كاملة تحولات العصبية. صعيب يكون واحد الانسان موضر وما قادرش تواصل معاه، تعرف اش بيه واشنو طاري ليه. جميع السيناريوهات الخايبة جاو في بالو، خلاوه بحال المسطي جاي من كازا للرباط كيطير في الطريق ما دايها في حد. صورتها اللي ما بين عينيه واحتمال تكون واقع عليها شي حاجة خرجوا ليه العقل. واللي زاد الطين بله هو الموقع ديالها اللي طلع له في ال GPS. عرف البلاصة اللي خاوية غير الخلا، كيقول اش وصلها لتما، واش هي اللي مشات ولا شي حد اللي داها بالزز. المهم خرجت منه ديال بصح. كان مخنزر كيشوف فيها كيفاش مغمضه عينيها خايفة منه، واخا هكاك ما قادرش يكبح غضبه. هز يدو خبطها مع الطوموبيل تغوتات وتكمشات في راسها. يلا غادي يبدا يعرعر تاني، حس بيدو تشدات وهو يدور لقى علي واقف وراه مخنزر حتى هو. طلق من الدريه صاحبي. علي قلت لك بقى في الطوموبيل ما تدخلش بيني وبينها. معتز دويت معاك، ما كتشوفهاش كيفاش مخلوعه وزايدها بغواتك. عرف اشنو بيها في الاول عاد هضر. ومتاش متاش الزبل بوحدها من الاول وما غيطرى ليها والو. علي جرو من دراعو، واخا بعد خليها ترد النفس. بعد عليها ومشات تكا بيدي على طوموبيلتو كينهج. شد راسو عليها بزز، اما كون خلطها تما بهذوك العصاب اللي ركبوه كاملين. اما علي قرب عندها لقاها كترعد كاملة وتنخصيصها مسموع. طلع عليها براسو حيت حاضره راسها. هزات عليه وهي في هاد الحالة. شش تهدني. مد يدو بعفويه باغي يشدها من دقنها باش تشوف فيه ويهضر معاها. معتز دور راسو مع اللقطة نيشان قبل ما توصل يد علي لوجهها، غوت بالجهد حتى قفزهم بجوج. ما تقيسهاش. علي ما جاوبوش وبعد عليها بهدوء. حدو جبد كلينيكس مدو ليها، شداتو كترجف وكتمسح في دموعها. جلسات في طوموبيلتها حيت حسات برجيلاتها فشلو. الباب محلول، جالسة لداخل ومخرجه رجليها عطاهم في الارض، شاده على راسها وكتبكي. اليوم جربات جميع انواع الخلعة. علي ما عرف شنو يدير، ما مولفش بهاد المواقف. نعطيك تشربي؟ حركات ليه راسها بالايجاب. مشى حل الطوموبيل جبد قرعه ديال الماء ومدها ليها. هاكي. شداتها من عنده كترعد، شربات الماء وبقات كترد النفس. اما معتز تكى على طوموبيلتو كيشوف فيها وكي يكمي لعل وعسى ينسى شي شوية. صونا ليه التليفون بنمره ايلا، هز راسو السما صات وهو يجاوب. معتز قبل ما تنطق نطق وقال لقيتها. عطاها كلمة واحدة وقطع عليها. بدات كتصوني ليه لح التليفون وسط الطوموبيل وخلاه كما قالو اخر. عاد تم جاي في اتجاهها عاوتاني. علي وقف قدامه معتز بشوية. معتز حرك راسو بالايجاب. واخا. خليني ندوز صاحبي. بعد ليه من الطريق ومشى وقف عليها مربع يديه، وهي ما قدراش تهز فيه الراس. نطق ببرود وقال: كيفاش وصلتي لهنا؟ ماشي الخاطري جيت لهنا، ما لقيتش فاش نجي وما بغيت نبرزط حد معايا. بدات كتعاود ليها شنو طرا، ما نسات والو، ما حدا كتهضر وكيزير على يدو تبانو عروقها، خصوصا ملي قالت لي على خينا اللي تبعها وقف عليها. اشكون هاد ولد الطيط؟ ما كره شكون لقاه قدامه يبرد فيه كاع ديك العصبية اللي ركباتو. ضرب يديه بجوج فوق ال capot ديال الطوموبيل غادي يخرج ليه العقل. يتباينه واضحة باللي داك خينا مصيفطو شي حد وهادشي مقصود، ولكن شكون وعلاش هادشي اللي ما لقى ليهش الجواب. بدا كيهدن فيه علي عاوتاني حتى غوت كيهضر مع مها: سيري ركبي في الطوموبيل. نزلات من طوموبيلتها وركبات في طوموبيلتو اللور مكمشه كليتيمه، حلات السرجم تنفس وتسمع اش كيقولوا. ركب معتز في طوموبيلته كيقلب وكيبقشش، تكتشف باللي l'essence تقاده. علي هو يقول: واش ما كاينش فيها l'essence؟ لا، درنا غير البارح، شي plan كاين هنا. هبط ومشى لطوموبيلتو طلع عليها كيهضر ببرود: ما شفتيش البوله ولا سمعتي الصوت اللي كيعلمك بلي l'essence اللي كان قريب يتقادى؟ كنت تلقى الموسيقى بالجهد. معتز صات وقلب وجهه، هز تليفونه وعيط لل dépannage. بقى هو وعلي برا كيهضروا وكيتسناو فيهم حتى جاو هزوا الطوموبيل. طلعوا في الطوموبيل ديال معتز، هاد الاخير démarra بلا ما ينطق بكلمه، حتى سمع مها نطقات بتردد: غتديوني لل défilé ياك؟ واخا هادشي كامل اللي طرا ما قداتش تفرط في ال défilé، واخا الخلعة مازال مأثره عليها وحالتها حاله، لكن الحاجة كتسناها من زمان وما تقدرش تفرط فيها وتخوي بايلا. معتز ما جاوبهاش حد ولا حتى التليفون اللي بدا كيصوني بنمرة ايلا. جا حداها، هزاتو كتنهد وجاوبات: الو ايلا. ما خلاتهاش تهضر: سمحي لي اختي تعطلت عليك، ماشي لخاطري، غادي نجي دابا ونعاود ليك، راه غادي يجيبوني ندوز ال défilé. ايلا باسف نطقات: ماها ال défilé قرب يسالي. اشنو؟ السطل ديال الماء تكب عليها في هاد اللحظه. بالرغم من داكشي اللي دازت منه اليوم، الا انها مازال بغات تكمل في الحاجة اللي تسناتها شهور هادي. شحال تعذبات وتصورات وتدربات على قبل هاد النهار، واخا دازو تصورها في المجلة والسوشيال ميديا، لكن الحدث الكبير كان هو ال défilé اللي غادي تعرف فيه اكثر وتحقق داكشي اللي خدمات عليه مده طويله. ساعة كيف كيقولوا ما تمشي غير فين بشك الله. ما كتبش ليها تحضر واخا داكشي مقصود، لكن الانسان ما يعرف الخير فين كاين. بطبيعة الحال هادشي ما فكراتش فيه ماها اللي حسات براسها صافي كان خاصها غير هاد الخبر ويفيض كاسها، حيت اللي داز عليها اليوم ماشي قليل. صبرات ودابا تقاد صبرها، بلعات ريقها اللي نشف ونطقات بصوت مقجوج: كيفاش؟ ما فهمتش. ايلا تنهدات: ماها انت عارفه هادشي ماشي بيدي، كاينين مسؤولين كبار جايين من فرنسا عندهم الوقت هو الوقت، عييت نعطل فيهم ولكن استعنوا بالعارضه الثانوية ودخلات بلاصتك. ما بقاتش سمعات صوت مها من غير شهقه كتدل على بكائها. قطعت عليها، هزت راسها في ايمان عينها مغرغرين: حطمتها. ايمان طبطبات عليها: واخا هكاك غادي تعذرك، انا شفت كلشي على عيني. المهم دابا هو انها بخير وعلى خير، اي حاجة ممكن تعوض. دابا واش غادي يديها للدار؟ ايلا وهي تقول بلاتي نسولو. صونات المعتز وقال لها غيديها لدارها. ايمان ناضت وقفات: غادي نمشي نسبقهم، خاص نكون معاها ضروري ونعرف منها شنو طرا. خرجت ايمان تتحسر على صاحبتها اللي عارفاها غادي تكون منهاره في هاد اللحظه. هاد الاخيرة غير قطعت على ايلا، دارت وجهها ما بين يديها وبدات كتبكي. معتز فهم اشنو وقع في البلاصه، ما هدر ما تكلم لا هو لا علي، بقاو غاديين الطريق كاملة كيسمعوا في التنخصيص ديالها توصلوها لدارها. مها غير حسات بالطوموبيل وقفات، هزات راسها عينها حمرين، غير شافت باللي وصلات حلات الباب بالزربه وهبطات. هبط معاها معتز في نفس الوقت تابعها وهي غادية كتزرب، ما بغاش تهضرو لا يزيدها هم على هم. بانت لها ايمان وهي تقلب شفايفها باغا تبكي بحال شي بنت صغيره. شافت ماماها وبغات تمشي تشكي عليها. ايمان قربات عند مها. مها بصوت مغنغن: ايمان. حسات بدراعها مجرور، دارت عنده ونطقات ما عندهاش الجهد: طلق مني. معتز عدوه اللي يتشادوا ولا يتناقشوا في الزنقة ولا قدام شي حد، لكن ما بغاش يخليها تمشي في هذه الحاله. وقفين هضروا. مها شافت في ايمان: قولي ليه يطلق مني. ايمان وهي تقول له: خويا معتز. معتز قلب وجهه كيصوت ورجع شاف فيها: نهضروا سيري. مها دارت بيها الدنيا ورجليها ما بقاوش هازينها، نطقات بصوت متقطع: طلق مني. مع كملات كلامها فشلات ما بين يديه مغمى عليها، كانت غادي تطيح في الارض كون ما شدها بالزربه مدور عليها يديه. ايمان قلبها قفز من بلاصتو، غوتات بلا ما تشعر: مها. هزها في البلاصة ما بين يديه غادي بها للطوموبيل وهي مغيبه ما كايناش هنا. علي كان حاضيهم من المراية، غير شافوه هزها جاي بيها خرج من بلاصتو ومشى ركب في البلاصة الاخرى باش يسوق هو. معتز حط معها اللور وركب حداها تكاها عليه، خلا ايمان غير كتشوف ما لقات ما دير وهي تركب للقدام حدا علي اللي كسيره بهم نيشان la clinique ديالو. مها واحد الانسانة اللي تحملات بزاف في حياتها، صبرات وميكات، تنازلات بزاف لدرجة انها مناعتها النفسية تهلكات وما بقاتش عندها فين تزيد، وهادشي اللي طرا اليوم زاد كمل عليها. النهار كامل وهي في stress مع حيتها الخينه اللي تبعها وفشلها بالخلعه، ولا المعتز اللي جا كيعرعر عليها، ولا المستقبلها والحاجة اللي تعبات عليها وتبخرات في رمشة عين. عياو يفيقوا فيها في الطريق ويعيطوا ولكن والو. وصلوا la clinique وجابوا ليها ال paillasse هزوها فيه. معتز ما طلقش من يديها، عينيه فيهم خوف كبير عليها. ما هي حبيبته اللي نورات حياته بالرغم من انه غوت وخاصم عليها، طبعو هكاك داير ما يقدرش يبدلو. غاديين بيها وكل شوية يدوز يدو بحنان على وجهها جيت عينيها اللي كيبانوا منفوخين واثار دموعها مازال مرسومين في خدودها. درو قلبو عليها في هاد اللحظه. وصلوها لل chambre اللي غادي يفحصوها فيه. هو يشوف في علي معتز ويقول غندخل معاها. حرك لي علي راسو بالايجاب، دخل وتبعاتو ايمان اللي وجهها صفر بالخلعه على صاحبتها. دخلوا بثلاثة والطبيبه كيعبر ليها ال tension وكيقلب ليها عينيها. المهم فحصها مزيان في الوقت اللي ايمان ومعتز كل واحد فيهم واقف ليها عند راسها من جهه. ايمان شافت في الطبيب، اشنو كاين دكتور؟ الطبيب هو يقول المريضة عندها اغماء ناتج على توتر وضغط الجهاز العصبي ديالها ما بقاش قادر يتحمل داكشي علاش طاح ليها ال tension وطاحت سخفات، لكن ما تخافوا من والو راها مزيانه دابا. غادي نعلق ليها واحد السيروم دابا من هنا لساعة وتفيق، الا حسات براسها مزيان تقدر تمشي للدار. خرج الطبيب من بعد ما كمل شغلو وجر معتز كرسي جلس حداها، ما طلقش من يديها وعينيه ما بعدوش عليها. هذاك الغضب كامل اللي كان راكبه تحول لخوف رهيب. ايمان صونا تليفونها برقم ايلا وخرجت تجاوبها برا، عاودات ليها شنو طرا. ما داش بزاف حتى وقفات عليهم حتى هي تما. داز الوقت اللي قال لهم الطبيب وبدات كترمش في عينيها وكتأنن بصوت منخفض. سمعها معتز وقرب عندها، تطلعت ريحته مع جيوبها الانفيه ونطقات بلا هواها معتز. معتز ناض وقف، يد شاد بها يديها واليد الاخرى دوزها على شعرها ونطق بصوته الخشن روحو. نطقها بلا ما يتسوق الايمان وايلا وعلي اللي واقفين تما. ملي شافها سخفانه لا حول لها ولا قوة، عرف بقيمتها عنده، تاكد من شحال من حاجة غير بهذا الموقف اللي وقع معاهم اليوم. تنهد ونزل باس ليها راسها بحب وبقى كيداعب شعرها. كون كانوا في موقف اخر كانت غادي تسخف ليه بالفرحه، لكن دابا السيدة مرفوعة ما كايناش هنا. عاد بدات كتستوعب اش واقع، واخا حست بالراحة في واحد الوقت على لمسه يدو، لكن غير رجعت ليها السينتا ديال داكشي اللي طرا وتغرغروا عينيها من اول وجديد. ناضت عندها ايلا وايمان وهو يرخي منها حيت حس بها كتجر يديها من يدو، خلاها على خاطرها ومشى وقف حدا علي اللي جرو وخرجوا لبرا. ايمان وهي تقول حبيبتي كي بقيتي باش كتحسي؟ مها حلقها كتحس به نشف شوية الحمد لله. ايلا شدات ليها في يديها ما عارفه فين دير وجهها معاها، واخا مها هي اللي ما جاتش في الوقت، ولكن تمنات كون كان بامكانها توقف وتوقف كل شيء حتى تجي مها، حيت هي اللي شهدات على التحضيرات والتدريبات اللي دازت منهم فمها هاد الفترة. زيرات ليها على يديها وعينيها مغرغرين، بقات فيها بزاف ولكن ما لقات ليها جهد. ايلا وهي تقول سمحي لي بزاف مها، والله حتى داكشي فوق طاقتي. مها هبطوا دموعها كيجريو، انتي ما عليك والو، انا اللي ما عنديش الزهر. كانت متكيه في بلاصتها كيف العادة ما نعساش، غير مغمضه عينيها وكتخمم. تحسات بخطوات ايمان في البيت، فجاة ضرب في وجهها ضوء قوي خلاها تزير على عينيها مكرهه. كانت ايمان حيدات الخاميه وحلات السرجم كامل تدخل الشعه. ردي الخوامي كي كانوا، بغيت الظلام عباد الله، بغيت. يلا غتكمل كلامها قاطعها صوت امينه اللي ما عرفاتو منين بعت معاها. هاي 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 على الدساره، انوضي تهزي من تما وانتي درتي جنازه على حاجة ما تستاهلش. ما هزت راسها مخنزره، لقات ايمان مقابله معاها التليفون وكتهز ليها في حجبانها. حضرات راسها للتليفون، لقات خالتها عاقده حجبانها وكتشوف فيها. خالتي؟ ايه خالتك اللي ما عرفاتك فين غطستي، طافية التليفون 3 ايام، ياك شي بس ما كاين، مات لك الراجل. انت عارفه اش كاين وكتقولي هاد الهضرة؟ اش عارفه اش؟ واش الا درتي هادشي غادي تبدل شي حاجة؟ والو، ما غادي يتبدل والو، غادي غير تزيدي تمرضي وتفشلي في بلاصتك بلا فايده. صافي ما كتبش لك دوزي ال défilé، واخا سخفتي وكنتي عيانه، ولكن عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم. ربي ما كيديرش لشي حاجة غير هكاك. الا لسبب معين. ما تعرفي هاد المشية اللي ما مشيتيش اش لقات عليك. حمد الله ونوضي تقعدي من تما، سيري مع ايمان ال centre beauty، دوري بالحالة وغادي تقد النفسيه، ما تهزيهاش منين تقالت. الله يرضي على بنتي، راه مدبرها حكيم. ايمان وهي تقول لها دوي معاها خالتي، انا راه شحفت بغيت نقلعها من هاد البيت، ساعة لصقات فيه. اليوم غادي تخرج معاك او لا غتلقاني واقفة عليها تما. يلا مها ديري ليا خاطري. بقات ساكته كتصنت لخالتها اللي كان كلامها كله حق في حق، واخا كو كانت عارفه الحقيقة كاملة ما غاديش يكون هذا هو كلامها، حيت اتفقوا مع بعضياتهم اللي تسيق الخبار يقولوا ليها. مها كانت عيانه وسخفات، داكشي علاش ما قدرات تمشي لل défilé. شافت تعيات وهي تنطق كتنهد، واخا خالتي. قطعت معاها مطمئنة وناضت بزز كتجر في رجيلاتها، غسلت وجهها وسنانها ولبسات كيطمه، جمعت شعرها بباندا وزادت مع الطريق مع ايمان اللي ما قداتها فرحه. ايمان ديمارات الطوموبيل، اليوم نقول لبناتي تهلاو فيك في ال centre، غادي تخرجي نيو. ايوا اخيرا قبلتي تخرجي. وضحكي للدنيا تضحك ليك، شتي حتى الا ما ضحكاتش ليك غير ضحكي ليها انتي هانيه، المهم تضحكي. معتز دوز هاد 3 ايام كاملة هو كيقلب على ديك خينه اللي تبعها بالطوموبيل واللي لعب ليها حتى في طوموبيلتها باش يوقفها. ما خلى ما دار، استعن بالمعارف ديالو في البوليس وقلبوا الكاميرا ديال ال parking اللي عندها في الاقامه، شافوه ملي جا ودار شي حاجة في طوموبيلتها وزاد، ولكن ما قدروش يفرزوه حيت كان داير كاسكيطه وقب كبير على راسو مخبي ملامح وجهه. قلبوا عليه حتى عياو ومازالين كيقلبوا. 3 ايام هو ملاهي غير في هادشي ديالها، وفي نفس الوقت كيحاول يوصل ليها ويهضر معاها. في الاخر ما نفعته غير ايمان. فلاش باك اليوم الثاني من بعد داكشي اللي وقع، معتز كان جاي معصب ناوي يطلع يدق عليها يشوفها علاش طافية التليفون قاطعه الحس. من نهار جابها من la clinique ما هضروا ما تكلموا. يلا دخل مع باب الاقامة تصادف مع ايمان خارجه، كان باغي يتخطاها ويدوز، ساعة وقفاتو ملي نطقات ايمان، خويا معتز ممكن نهضروا؟ oui نخرجوا برا نهضروا على راحتنا. بلا ما يجاوبها تحرك سابقها لبرا، غير وقفوا نطق بجدية، فين مها؟ مها راها الفوق في نفسيتها مأزمه غير سادة على راسها، راك عارف ماشي سهل داكشي اللي دازت منه. علاش سد عليا التليفون؟ ماشي غير عليك، راه طافية من داك النهار ما بغات تهضر مع حد، انا معاها في الدار وما كتهضرش معايا. عذرها خويا، ها انت ملي تولي مزيان انا نجيبها حتى لعندك. خلي لي النمرة ديالك باش نتواصلوا. مرحبا. شد من عندها التليفون ملي سالات، شكرا. مد ليها ال contact، هذا ديال الطوموبيل ديال مها راها في ال parking. صافي واخا. معتز بطبعه ما كيبغيش يشارك شي حاجة بينه وما بين شي حد مع شخص ثالث، واخا ما عرف شكون يكون هذاك الشخص. ايمان ما بغاش يدخل معاها في حوار ويبقى يسولها على مها ويدخل معاها في التفاصيل، ما بقاش كيستفسر بزاف، خدا نمرتها غير باش يبقى يطمئن عليها ويهنى بالو من جهتها. مشى لطوموبيلته من بعد ما شكرها وهي كملات طريقها فين كانت غاده. صونا ليها جوج المرات من بعد ما خدا نمرتها كيسول على مها، حتى اليوم صيفطت ليه message خبراتو فين راهم كاينين. نهاية الفلاش باك. دارت في مها واحد الشوفه ديال من نيتك ملي قالت ليها باش عرفني هنا. ايمان وهي تقول لها سيري دوي مع السيد بركة من البساله. مها ساطت، انتي مولاتها ياك؟ ايه انا مولاتها، يلا تحركي راكي عيقتي. دارت شافت فيه لقاتو مازال كيشوف فيها، ما لقات ما دير غير انها تمشي لعندو. غادية وكتفرك في صبعانها، توقفات قدامه كتسنى يهضر، ساعة خسر عليها كلمة وحده، طلعي. دارت شافت في ايمان كتحلف عليها ومشات ركبت حداه، كتشوف فيه صايق وضربها بسقله، ما دوا ما تكلم وحتى هي ما هضراتش، لكن ما حيداتش عينيها عليه، حاضيه حركاته، يدو اللي كيدوزها على لحيته، حجبانو المعقودين. ابتسمات ملي ركزت على عينيه اللي ضاربه فيهم الشمس، كيبان لونهم البندقي كيلمع، وغبشات في البلاصة ملي دار النضاضر ديال الشمس بلا ما يشوف فيها. ما تنكرش انها ملي شافتو حسات براحة كبيرة وفرحات انه مازال كيقلب عليها وجا حتى لعندها. توحشاتو في هاد 3 ايام، ولكن في نفس الوقت كانت محتاجه تجلس مع راسها، تحاول تستوعب داكشي اللي طرا معاها وتقبل انه صافي ال défilé ساله وماشي هي اللي كانت فيه. دورات راسها ملي شافتو وقف قدام القهوة اللي مولفين يجيو ليها، هبطوا بجوج ومازال حتى واحد فيهم ما هضر الاخر. دخلوا شدوا واحد ال coin خاوي تما، عاد تقابل معاها ونطق بجدية، حتى الامتى غنبقاو على هاد الحالة؟ ما هو باستغراب، اش من حاله؟ التليفون اللي كطفي كل مرة، كون غير ما كنتش عالمك، ما مرة ما جوج قلت ليك مشقوفك يبقى حداك وشاعل باش ملي نصوني نلقاك. انت عارفه اشنو طرا، ما كنت قادرة نهضر مع حد وطفيتو، طفي على كل شيء الا عليا انا. واخا ما عرفت اشنو يكون واقع، الله يجعلنا نكونوا مخاصمين. خلي تليفونك شاعل، مخلياني 3 ايام مشطون ما عارف اش بيك. شافت نظره الخوف والغضب في عيونه، كتفرح ملي كتحس بيه خايف عليها ومهتم بتفاصيلها. هادشي ما عاشتو حتى مع باها اللي ولدها، عمرها ما شافتو خايف عليها ولا مسوق ليها حتى فين حاطه رجليها. كتحس بمعتز كيعوضها على كاع النقص اللي عندها في حياتها، بالرغم من عصبيته وغواته، الحنان اللي كيبين مرة مرة كيخليها حاسه بالامان. ما شافت في عينيها كيلمعوا، ولكن اللي فيها ما مهنيها. انت غوتي عليا هذاك النهار وعارف غوت عليك حيت ما كتسمعيش الهضرة. كون كنتي كتسمعي كلامي كون شحال من مشكل تفاديناه. عند بالك انا كنقول لك الحاجة غير باش نامرك ونفرض عليك كلامي؟ الحاجة ما كنقولها ليك الا وعارف باللي غادي تشكل عليك خطر وما صالحاش ليك. وقف عليهم ال serveur وهو يهز فيه راسو مخنزر، ما بغينا والو حاليا. حدر راسو ومشى مخلي مها كتدور في عينيها، ما تقدرش تنكر كلامه، حيت كون تبتات وما قرباتش للطوموبيل ما كانش غادي تطيح في هذا الشيء. مها وبجديه نطقات، عندك الحق في هادشي اللي قلتي، ولكن راه ما كانش عندي البديل. اوف، ما عرفتش علاش كيطرى معايا هكا. خلينا دابا من هادشي. فين تليفونك؟ في جيبي، جبديه عليه هنا قدامي، واخر مرة تطفي عليا. مدات يديها جبداتو، هو يصوني تليفونو، ناض وقف ونطق، انا نهضر ونجي، شوفي اشنو تشربي على ما نجي. جاتو مكالمة خاصة بالخدمه، عطلاتو وشدوه بالهضره، كيهضر وحاضيها من البعيد، كيشوف غير ظهرها. غير كمل المكالمة وعيط على ال serveur باش يتبعو يعطيه طلباتهم. ساعة غير وقف عليها لقى ملامحها مبدلين ومزيره على تليفونها ما بين يديها. معتز عقد حجبانه، مالكي؟ تقدات في جلستها وابتسمت في وجهه بزز، ما بغات تحسسو بتا شي حاجه. رجعت التليفون لجيبها في هدوء ونطقات باغا تنسيه، ما مالي والو، نطلبو اشنو نشربو؟ معتز ما متيقهاش ولكن ما بغاش يحكر، طلبي. طلبات اشنو بغات هو نفس الشيء، وجلس قدامها كيشوف فيها مصغر عينيه حتى وترها وبقات غير كترمش. اشنو درتو مع هذاك اللي تبعني؟ هذاك نجيبو، راه مازال كيقلبو، خاصك دوزي تعطي اقوالك للبوليس وديكلاري باش يكون تحقيق رسمي. انا هاد 3 ايام خدموا معايا غير على وجه المعرفه، ما قدرتش نتسناك حتى تخرجي من الكهف ديالك. شابكات يديها فوق الطبلة ونطقات بصوتها الانثوي وقالت، خفتي عليا؟ اشنو بان لك؟ واقيلا خفتي. واقيلا. مد يدو شد فيها، جمع ليها يديها بجوج في يدو، اكيد غادي نخاف عليك، راه ملي شفت الموقع اللي راك فيه بال GPS تخلعت، تعرف بلي البلاصة خاوية وسيناريوهات كثيرة جاو بالي في هذيك اللحظة. ما هو باحراج نطقات، عمرها ما تعاود. معتز هز حاجبه، هذه تاني مرة تقوليها، كنتمنى ما تكونش الثالثه. جاب لهم ال serveur الطلبات ديالهم وجلسوا مجمعين على الموضوع نفسه ديال داك خينا اللي تبعها. داز نص ساعة وناضوا نيشان الكوميساريه، قدمت بلاغ وعطات اقوالها، ورجعوا ركبوا في الطوموبيل. هاد المرة مشابك يدو مع يديها وكيدوز عليها بابهامه تا كتبورش. شد بها الطريق نيشان لجهة البحر، وقف واحد البلاصة خاوية هما الفوق والبحر لتحت. هبطات معاه هي الاولى كتستنشق الهواء ديال البحر اللي كيرجع في الواحد الروح. غمضات عينيها كتنهد كتخمم في شلا حوايج، تحسات بيه دور يدي على خصرها وحط دقنو عند كتفها. ما تبقيش تفكري بزاف. تبورشات ما حيت يديه اللي على كرشها، ولا لحيتو اللي كتكها في عنقها، ولا الالفاس اللي كيضربوا في ودنيها. خايفة مناش؟ وليت خايفة نخرج بوحدي وتبعني هذاك خينا عاوتاني. ما عنده ما يدير ليك وانا كاين، غير تحركي على خاطرك، انا ديما في ظهرك. قلبها رفرف من كلامه، هزات يديها وحطاتهم على يديه اللي على كرشها، لا يخطك عليا. معتز تقدر تسميه سند وظهر ممكن تتكى عليه في الاوقات الصعبة. من نهار لقاهم القدر هو كيوقف معاها في كل محنة وتيعتقها عند كل مشكل، عمره ما خطاها ولا خلاها بوحدها. لقات فيه الاب، الاخ، الحبيب، جاها في واحد الوقت اللي تقطعوا بها الحبال، بحال شي طوق ديال النجاة، بحال شي حد غارق وسط البحر والماج كيلوحوا فيه من قنت لقنت تا كتبان قدامه شي باخره او لا قارب. هكا معتز في حياة مها كيلعب دور المنقذ والحامي والمساعد. راجعين في اتجاه الدار من بعد ما تعشاو مشابكين اليدين وطالقين اغنية هادئة باش ترولاكسيهم. مرة مرة يتبادلوا النظرات بحب لما ينطقوا بحرف، ويرجعوا يشوفوا في الطريق. توقف بها قدام الاقامه، ردي البال راسك، تقدر توصلني حتى لداخل؟ خفت ندخل بوحدي. ما عاودش معاها الهضره، حل الطوموبيل وخرج. دار جهتها حل عليها حتى هي ومد ليها يدو، يلا. ابتسمت ومدات ليه يديها، دخل معاها لداخل وصلها حتى الباب ودارها للفوق. تمنى ليها ليلة سعيدة. ونزل في حاله بعد ما خلاها كتصوني على ايمان. ايمان حلات الباب. على السلامة الحاجه. الله يسلمك، دخلي دخلي، راه عندنا الضياف. اشكون؟ ايلا طلات عليها. انا. مرحبا حبيبه، والله الا احسن ما درتي تجي تونسيني، راه قرب يجيني الاكتئاب. ايمان نزلت عليها الكتف. ياك ليماك ما بقيتش معمره لك العين انا، وراك انتي الكل في الكل. جلسوا مجمعين والبنات كيضحكوا باغيين يفوجوا على مها، ما عارفينش بلي معتز دوزات معاه غير نص نهار نساها في كل شيء، حتى من داكشي اللي شافت في تليفونها نساها فيه، ما تفكراتو حتى فيبرا التليفون في جيبها. مع حلاتو طلعت ليها اخر حاجة، شافت وهي تصوت بصوت مرتفع. اوف. ايمان وهي تقول لها مالكي، مدات ليها التليفون، هاكي شوفي. عطاتهم قراو اشنو مكتوب، خرجوا عينيهم في البلاصة. كمية الوقاحة اللي كانت في ال message ما كاينه في حد. message كان جاي من عند اشراق بال compte ديالها الاصلي ديال الانستغرام. هاد المرة ما تخباتش ب faux compte، خرجات بوجهها عريان باش تشفى. ايلا كتقرا ال message بصوت مرتفع. كنت باغا نبارك لك ال défilé ولكن dommage ما حضرتيش ليه. كيف ما وقفتي في طريقي وخديتي ليا بلاصتي، جاب ليك الله اللي تاخذ بلاصتك. ما تصدميش، هادو غير ذنوبي كيخرجوا فيك بنت امي وبويا. حتى التليفون، واش هادي ما كتقاداش؟ ايمان تغددات. شوف ليك بنت الطيط كي كتهضر، بغيت ليها مصيبة ما عندها حل. مها ساطت وقالت عطيتهم اتساع ومازالين تابعيني، باغا غير تشفى. اش غادي تشفى؟ اش راه ال défilé ماشي هو الجنه. الا ما في خباركش راه بداو كيجيوك عروض الزين، حتى تجي للشركة ونهضروا على هذا الشيء. مها وهي تقول بصح، ايه بصح، غير خوي راسك من هاد المسمومه ونسيها عليك. ايمان قندشات. اش غتنسى؟ اش السيدة كتشفى بالعلالي. سكتات شوية وعادت هزات التليفون كتقرا ال message. اجي هادي كيفاش عرفاتك ما حضرتيش لل défilé؟ وراه ملي ما دخلاتش باينة ما حضراتش، وزيدون راه في الاخر قلت لهم ما قدرتيش تحضري بسبب وعكه صحية. ايمان كتقرا وتعاود في ال message، ما تسوقاتش ليهم، دايرة فيها المحقق كورومبو. هزت عينيها في التوقيت اللي تصيفط فيه ال message وهي تعقد حجبانها. اجي معاش دخلت العارضة اللي رومبلاصات مها؟ ايلا سكتات كتفكر ونطقات. فين غادي نعقل انا على التوقيت؟ مها بدات كتفهم اشنو كيدور في عقل ايمان وهي تنطق بالزربه. غادي يكون الفيديو ديال ال défilé مليوح في اليوتيوب. ايلا وهي تقولها وعندي في التليفون. شافت فمها. ما بغيتش نقولها على قبلك حيت عارفاك غادي تاثري ملي تشوفي داكشي اللي وجدتي لي في الاخر ما حاضراش ليه. مها بابتسامة مريرة، ما كاين مكفس من هادشي اللي حنا فيه دابا، غير اري الفيديو. جبدوا الفيديو ونطقات ايمان. غتكوني عاقلة معايا اش بدا ال défilé من الاول؟ ايلا وهي تقول مع الساعة الفلانية. ضربوا الحساب مع وقت ال défilé حتى عرفوا الوقت اللي دخلت فيه العارضة اللي رومبلاصات مها. شافوا الوقت اللي صيفطات فيه ال message. ايمان شافت مها. ال message تصيفط قبل. مها فمها بيض بالفقصه، اذا هي اللي صيفطاتو. دغيا تفاهموا هي وايمان غير بالعينين، حيت ايمان عارفه معدن اشراق ويزه وحضرات لشلا مواقف، يعني قدرات دغيا توقع هذا الشيء. لكن ايلا وسط منهم كي الاطرش في الزفه. اشكون اللي صيفط شكون؟ فهموني. ايمان وهي تقول اشراقيه اللي صيفطات هذاك خينا المها. ايلا عقدات حجبانها. اشنو اللي مخليكم متاكدين؟ ما تسرعوش البنات. مها عينيها عمرو بالدموع ونطقات بصوت مجروح. كان عليا نعرفها النهار الاول، نسيت باللي ما عندي عديان في هاد الدنيا من غير امي واختي. غير كملات كلامها نزلت دمعة يتيمة من عينيها، مسحاتها دغيا ما راضياش. شافت في البنات اللي كيشوفوا فيها بحزن، ابتسمات بزز ونطقات عادي ولفت من زمان. ايلا شدت على راسها كتصوت يا ربي غير قول لي اشنو طينت هاد البشر. ايمان بعصبيه طينتهم من الزبل، الله يعطيهم الزلزال ان شاء الله. انا اللي كنعرف ليهم هذيك عوجه القدام كتقلب على شي نتفه اخرى من عندي، نيت شحال هادي ما نتفت شي وحده. مها كتشوف نقطة وحده وعينيها فيهم حقد دافين. هاد المرة الضربة غادي تجيهم بطريقة اخرى وغير بالمهل. ايمان صغرات عينيها اشناويه؟ ايلا وهي تقول ما عندها ما تنوي، غتمشي تقولها المعتز وهو غيعرف كيفاش يتصرف. لا، هذا الموضوع بخصوص ما بغيت حد يتدخل فيه، حيت كيخصني بوحدي، ومادام هما ما بغاوش يقيلوني غادي نلعب معاهم بطريقتهم. ايلا وهي تقول مها راك كترمي راسك للنار ومعتز ما غاديش يعجبو الحال. ايمان وهي تقول داك معتز ما كتعجبو حتى حاجة، خليها تنوض ليهم سنين وهي ساكته، صافي الله يجعل البركة. ايلا وهي تقول نتوما تعرفوا اختي، انا ما نقدر نقول لكم والو من غير الله يخرج العاقبة على خير. سكتات مها ما بقاتش هضرات، وحتى البنات فهموا راسهم وعرفوها ما بغاش مازال تهضر في هذا الموضوع، قلبوا الهضرة لموضوع اخر كيحاولوا يضحكوها ويخرجوها من الحالة اللي ولات فيها بسبب ال message. توصل نص الليل، جابوا الفراش الصالون وكل وحده شدات سداري مسرحه. ما داش بزاف ديال الوقت حسات بالبنات نعسو، وبقات هي كتقلب من هاد الجنب لذاك الجنب، ما بغاش يجيها النعاس. كتفكر اشنو غادي دير وكيفاش غادي تتصرف. ما داها النعاس حتى قررت الخطوة الاولى اشنو غدير فيها. هذيك الساعة تغمضوا عينيها ونعسات بلا هواها. اصبحنا واصبح الملك لله. فقت في الصباح على صوت التليفون ديال ايلا اللي ما بغاش يسكت من الصونيت. حكات عينيها وهزات راسها كتطلع على البلاصة ديال ايلا، لقاتها ما كايناش. يلا غادي تنوض تسكت التليفون، بانت ليها جاية كتمسح وجهها بالفوطه. كنسمع فيه من الطواليت، بديت كنزرب باش نخرج قبل ما يفيقكم. ما هاد قادات في الجلسه، اصلا كان خاصني نفيق دابا. ايلا شافت في ايمان، شوفي لك ايمان بحال الا لايحه البحر يا اختي. ما هاوية تقول لها هذيك جيبي ليها الديجي ومحال تفيق. ناضت عندها، انا غنفيقها باش نفطروا مجموعين. بدات كتفيق فيها وناضت ب66 كشيفه، خلاتها كتوقد ومشات تغسل وجهها، بينما ايلا مشات للكوزينه دير القهوة. من بعد مده كان الفطور محطوط فوق الطبلة وجالسين كيتسناو ايمان اللي تمت جاية كتجر في رجيلاتها وكتجمع في شعرها. صباح الخير. صباح النور. بداو فطورهم بالجماعة والضحك، واخا كل وحده فيهم هازه هموم قد الجبل فوق كتافها. صونا التليفون ديال ايلا عاوتاني، صادت بعصبيه شافت المتصل عاد ابتسمات. الو مامي ديالي. اهل حبيب غادي نجي نجيبك مع 12، ياك راك بخير بعدا؟ OK يلا bisous، تهلا في راسك. واش لؤي هذا؟ هو كون غير جبتيه معاك صاحبتي، توحشتو الخوينز. وراه كاين مع باه، دوز عنده 3 ايام عاد غنمشي نجيبو اليوم. قلبوا الموضوع في البلاصة بلا اسئلة زايدة حتى كملوا فطورهم وناضت كل وحده لشغلها. ايلا شافت مازال الحال على الوقت اللي دارت مع عمر طليقها باش تمشي تجيب من عنده ولدها. دازت للشركة فقدت الاحوال، توصل الوقت عاد خرجت عاوتاني. ركبت في طوموبيتها ما وقفات حتى لواحد القهوة عائلية وفيها بلاصة ديال الالعاب ديال الدراري الصغار. دخلت كدور في عينيها وهي تقشع عمر جالس بوحدو في الطبلة وعينو جهة الالعاب. شافت فين كيشوف هو يبان ليها ولدها كيلعب وكيحنقز، ابتسمات ومشات عنده. لؤي مامي، اجل حبيب د مامي. تلاح في حضنها كيتمخشش فيها بحال الا ما شافهاش من زمان وهما غير 3 ايام. باستو في حنيكاتو كتشم ريحته وهي تسمع صوته من وراها. السلام عليكم. دارت شافت فيه شاده في ولدها بنظرات باردة بحال الا ماشي هو الراجل اللي كانت اختارت تكمل معاه حياتها، الراجل اللي عاشت معاه بحب وكانت عاطيه الثقة ديالها، لكن بخيانته هدم كل شيء حتى ولا بحاله بحال اي واحد ما كتعرفوش وما كيهمهاش. وعليكم السلام. عيني فيهم نظرة لهفة واشتياق ليها، من زمان ما شافها حيت كانت لفترة طويلة كتصيفط ولدها مع الشيفور وكيرجع معاه، ما كانتش كتجيب نفسها حتى لهاد المرة. لؤي اللي بقى مصر باش تجي ليه هي، وكل شوية يعيط ليها في التليفون بحكم انها ما كتثقش في عمر، شاريه لولدها تليفون الا طرات له شي حاجة ولا ما عجبوش الحال يصوني ليها. عمر بابتسامة نطق، فرحت بزاف من اللي قال لي لؤي انت اللي غادي تجي تديه، اجي نشربوا شي حاجة نهضروا. شافت فيه بكل برود ونطقات، مشغولة جيت ندي ولدي وغنمشي، بغيت نهضر معاك بخصوص لؤي، ما عندنا فاش نهضروا. شافت في ولدها، اجا ولدي نهزو ال sac à dos ديالك ونمشيو. لؤي قلب شفايفو، اجي نجلسو ماما شوية ونمشيو عافاك. ها هو حتى ولدك باغيك تجلسي، الا ماشي على قبلي على قبله هو. اخر مرة تدخل الولد في مشاكلنا وتبدا تعمر ليه راسو، ما جالساش هي ما جالساش واخا ينوض با من القبر. عارفه باللي هو اللي قال له اي طلبها باش تجلس، وهو اللي بقى كيشارجي فيه من اللي عيط ليها قال ليها اجي جيبيني انتي ميكات على هادي، لكن باش يعيق ويستغل الولد على قبل مصلحته ما تقدرش تميك. بهذوك العصب اللي فيها جرات ولدها ومشات للطبله، هزات ال sac à dos ديالو وخرجت من تما لل parking، وهو تبعها كيعيط ما باغيش يحشم. يلا حلات الطوموبيل وهي تحس بيدو شدها من دراعها، دارت عنده عينيها كيطلقوا الشرار ونطقات مزيره على سنانها، لؤي ركب في الطوموبيل. ما زادش معاها الهضرة وطلعت تكمش في الطوموبيل، سدات عليه الباب ما بغاش يسمع حديثهم. تنطرات منه وهي تقول له طلق مني. سمعيني اش غادي نسمع؟ اش واش انت ما باغيش تفهم؟ سالينا انا وياك سنين هادي فضينا وما بقى عندنا فاش نهضروا. هاد الولد اللي جا معنا غادي تبقى تشوفو، وجهي عمره مازال يجي في كمارتك. عمر بضعف نطق، عندك الحق في اي حاجة قلتيها، ولكن راه دازو سنين على هاد الشيء، نساي وخلينا نبداو صفحة جديدة. بقاي تجاوبي على اتصالاتي واجي خلينا نهضروا دابا، انا مازال كنبغيك ايلا. حشم على عراضك الشريف، راك مزوج ووالد او لا؟ طلعت وهبطاتو باشمئزاز. الشيخ عمرو ما ينسى هزة الكتاف. ايه مزوج ووالد ومازال باغيك وندمان على اللي داز ومستعد نطلق على قبلك، غير قولي اه. ما رباونيش والديا نخرب بيوت الناس كيف دارت مراتك حاليا وعشيقتك سابقا. كانت ناوية تجاهله وما تدخلش معاه في هذا الحوار، لكن استفزها بكلامه وما قدراتش مازال تسكت. من بعد اللي دارو كامل طامع فيها تسامحه وترجع ليه. كملت كلامها ودارت باش تركب في طوموبيلتها وهي تحس به شدها من دراعها تاني. يلا ناوية تدور تصليها معاه وهي تسمع صوت مألوف ناطق بخشونه: اشنو واقع هنا؟ دارت هو يبان ليها علي عاقد حجبانو وشانق على عمر من اللور، وعمر هز فيه راسو كيبان بحال الكمشه قدامه، بحكم ان علي طويل بزاف فيه 1.93 متر وعمر وصل ليه لصدرو. المنظر جاب الضحكة الايله وسط الاعصاب. علي هذا انت هو؟ كيعرفوا في وجهه مزيان، ولكن ملي كان عاطي بالظهر ما عرفوش. كان غادي لخدمته وقف عند القهوة ياخذ قهوة يشربها في الطريق، حتى كتبان ليه في ال parking يقدر يميزها بسهولة واخا ما عرفت فين تكون مخشيه. المنظر اللي شاف خلاه ما يفكر جوج ديال المرات، وبلا ما يحس لقى راسو شانق على عمر. عمر تا هو عارف صاحب خوها، بدا كيتفتف في البلاصة حيت كيموت من معتز. السي علي ياك لاباس؟ تهدر، كنا غير كنهضروا. علي ما داهاش فيه وشاف ايلا مازال مخنزر. كلشي مزيان؟ ايلا ما بغاش تجبد شي صداع هي في غنى عليه. oui كلشي مزيان، ما تشغلش بالك، جيت ناخذ له اي حيت كان عنده. علي شاف لؤي كيطل من السرجم ديال الطوموبيل ما فهم والو، ابتسم ليه ورجع شاف عمر بجديه: عطيتيها الولد؟ ويلا تحرك. صافي. هنا ايلا دورات وجهها حابسه الضحكة بزز، كتشوف عمر كيفاش ولا غير كيتفتف قدام علي. كتقول مع راسها كيفاش كنت معميه حتى تزوجت هاد الماركه، وهذه حاجة في كاع العيالات ملي كيتفارقوا مع الراجل، خصوصا الا جرحهم كيولي يبان ليهم زباله. ما زادش معاه علي الهضره، حل الباب على ولدو سلم عليه ومشى في حاله. بقى علي مربع يديه ومتبعو بعينيه تغبر. ايلا ما عرفت ما تقول في هاد الوضع. مسيو علي ça va؟ ça va الحمد لله، وانتي؟ الحمد لله. سكت علي شحال كيشوف فيها، توترها عاد نطق وعينيه الزورق ما فارقوش عينيها: بما انه لاقتنا الصدفة هاد المرة بغيت نقول لك الا عندك شي وقت نهضروا انا وياك. علاش؟ زعما دابا عندي الخدمه. non ماشي دابا، انا عندي سفر على برا لمدة اسبوع، الا بغيتي تخلي لي الرقم ديالك ملي نرجع نتلاقاو ونهضروا. OK مرحبا. ما تقدرش تقول ليه لا او لا تحجج بشي حاجة حيت كتعرفوه هو شخص قريب ليهم بزاف، من غير انه صاحب معتز عارفه انسان معقول وما عندوش مع البساله، يعني من اللي بغى يهضر معاها donc غادي يكون موضوع مهم. واخا درها راسها تعرف اشنو هو الموضوع ما فيها اللي يتسنى سيمانه، لكن ضربت الطم وما سولاتوش، حدها عطاتو نمرتها وتيسر في حاله، وهي ركبات في طوموبيتها وزادت. ملي فطروا خرجوا نيشان الحي فين كانت ساكنة ماها. ايمان غادية وما فاهمه والو، غير تابعه ماها في شنو كتقول ليها. وصل واحد الدرب خاوي كيطلع للشارع، وقف الطوموبيل حاضيه الغادي والجاي. ماها ساكته كتقشر في شفايفها بالتوتر، وايمان حداها كتصوت. ايمان وبعدم صبر نطقات: وقولي لي غير اش عندك في داك الراس، تبعني وراكي الحمار ما فاهمه والو. ماها ساطت وقالت: عقلتي على البنت اللي قلت لك لقيتها مع ايمان؟ قطعتها: ايه مع الفعل القاطعة مالها؟ غادي نتسناوها تدوز من هنا، هذه الطريق ديال الحانوت، غير دوز غادي نعيط ليها نهضر معاها. ايمان دارت يديها على خدها: ايه ولا ما دازتش هاد الاخت الماسون اللي كتقلبي عليها غادي نبقى نجي اليوم وغدا وبعدو حتى تدوز ونهضر معاها. واخا لالا، عاقلة عليها في وجهها؟ آه عاقله. ها انت لقيتيها، فاش غادي تفيدك مثلا؟ ملي تجي غادي تعرفي فاش غادي تفيدني. سكتات ايمان، ما تقدرش تقول ليها لا ما ديريش ولا ما تفعليش، حيت هي اللي شافت اشنو دوزو عليها وعاشت معاها ديك الشي لحظة بلحظه، هي اكثر وحده حاسه بيها. داز مده طويلة حتى اذن عليهم الظهر والناس غادية جايه، لكن البنت اللي بغاو مازال ما دازت. حطات ايمان يديها على كرشها ونطقات: كرشي كتغرغر اختي، اجي نمشيو ناخدو شي ساندويتش من عند عباس. دوزات لسانها على شفايفها: اي توحشت داك المذاق. ديمارات الطوموبيل ومشات عند سناك عباس، كاين غير تما النيت، كانوا كياكلوا عنده من زمان، وهو النيت اللي مشات ليه مها ومعتز ملي شافتها اشراق من البعيد. هبطوا من الطوموبيل ومشاو كومونداو على الساندويتش وبقاو واقفين تما كيتسناو هي وجد. مها عينيها مزاكينش كدور فيهم وحاضيه مع الطريق، كتشوف شكون غادي وشكون جاي، حتى كتخرج عينيها فجاة ملي بانت ليها خوله غادية حادره راسها، لابسه جلابه كاشفة وكتجر في رجيلاتها. قدرت تميزها بسهولة وبلا ما تفكر جوج ديال المرات مدات يديها لايمان: اري ال contact ديال الطوموبيل. لاش بغيتي؟ فين باغا تمشي؟ اريا صاحبتي. حيداتو ليها ومشات كتجري، خلات ايمان مخلوعه وتبعاها، خافتها لا تركب في الطوموبيل وتزيد ساعه. بانت ليها تابعه البنت في الشارع وكتعيط ليها اختي اختي. خوله دارت عندها حاطه صبعها على صدرها، كدوي معايا اختي؟ معاك، بغيت نسولك الا كان ممكن. مرحبا سولي. اجي معايا للطوموبيل ونهضروا. علاش سوليني غير هنا؟ ايمان كانت لحقات عليهم غير سمعت حوارهم فهمات ال plan. كتخافي وانت عايشه مع الرعب شخصيا. مها بدون لف ودوران قالت انت خدامه عند يزه وبنتها ياك؟ انا. بقات كتشوف فيها باستغراب ملي سكتات مها، توسعت عينيها بحال الا بدات كتفكر، واش انت مها اللي بانت في المجله؟ مها حركت راسها بالايجاب، انا هي، كتعرفيني؟ واخا ممكن نقربوا غير حدا الطوموبيل ونهضروا، نبعدوا على الشارع. واخا. عقلات عليها حيت شافت تصاورها في المجلة اللي شرات اشراق باش توري ليزا تصاور، زائد انها ديما كتسمعهم داويين عليها وكيسبوها. شحال مرة سمعتهم بالصدفة كيسبوا كيلعنوا فيها، واخا ما فهماش اشنو واقع، لكن كتسمع سميتها بزاف عندهم. مشات معاهم للطوموبيل، ركبات اللور حدا مها، خلاو ايمان مشات تجيب les sandwichs اللي وجدوا. مها وهي تقول لها غادي ندخل لك نيشان في الموضوع، انا شفت تعامل اشراق معاك في المحل اللي تلاقينا فيه، تما عرفت باللي كدوز عليك كحلة في هذيك الدار مع هذوك الناس، غادي تكوني دقتي الحقره والذل والحرمان. شافت البنت عينيها غرغروا وحدرات راسها. انا ما كنقولكش هادشي باش نطيح منك ولا شي حاجة، انا كنقول لك هكا حيت حتى انا كنت في حالك وداز عليا ما كيدوز عليك وكتر. كيفاش؟ حتى انا داز هادشي ويا حسرة من دمهم ولحمهم وما حنوش فيا، فما بالك انت اللي برانيه اشنو غادي يديروا ليك؟ واش انتي بنتها؟ للاسف. انا كنسمعهم كيهضروا عليك بزاف، ولكن عمرني ما عرفت علاش ديما كيجبدوك. ايمان خرجات عينيها، اش كيقولوا؟ بغيت ليهم الدود ان شاء الله. خوله كتلعب بصباعها بتوتر، بزاف ديال الحوايج. ما هدات، هضري اختي، حنا ما غاديش ناديوك، راني قلت لك انا عشت شنو كتعيشي وحاسه بك، بالعكس دابا بغيت نعاونك، ما نقدرش نخوي من عندهم ماشي لخاطري. وعد مني نخرجك من تما واخا ما عرفت اش يكون، ولكن خاصك تعاونيني. الايام كدوز واصرار مها على داكشي اللي في بالها كيزيد نهار على نهار. ميكات وسكتات وتغافلات، ولكن للصبر حدود، ما بقى عندها فين تزيد من اللي مازال كيحفروا ليها وما باغينش يقيلوها عليهم. خاصها تواجههم وتخرج ليهم نيشان، حيت النوع ديالهم ما يلقش ليه حنيان الراس. السيمانة دازت بزاز، وصل النهار اللي كتسناه مها بفارغ الصبر. بهدوء وملامح مرخيه كدور في بيتها وهي كتجهز نفسها، وايمان تبعها من قنت لقنت كتنقر. خليني نمشي معاك صاحبتي، ما راسك قاصح هكا. خليني نواجه مشاكلي بوحدي، ما كاينلاش نزيدك حتى انت بهمي ومصايبي. دابا هذه هضره كتقال، انت عارفه قصدي يا ايمان، خليني مني ليهم. اوف وراني خايفة عليك، ما بغيتكش تواجهيهم بوحدك. اشنو غادي يديروا اكثر من داكشي اللي داروا؟ غير قولي ليا، انا ما بقيتش كنتصدم منهم، ديما كنتوقع الاسوأ. واخا هكاك بقات معاها كتحاول تقنعها باش تمشي معاها، لكن مها كانت مصرة انها تمشي بوحدها، وهادشي اللي كان في الاخر. خرجت من دارها متوجهه لل parking، ركبات طوموبيلتها الحمراء وعفطات في اتجاه الهدف ديالها. ما هي الا 20 دقيقة توصلت قدام باب الدار اللي كبرات وتزادت فيها، اللي دلات وتهانت فيها، الدار اللي عاشت فيها كل غريبة وسط ناسها، اللي عمرها ما ظنات يلوحوها كل كلبه الزنقة، ساعة داروا فيها اللي ما يديروا عديانها. وقفات الطوموبيل قدام الدار، وقبل ما تنزل هبطات المراية، زادت اخر اللمسات ورشات مرة اخرى من عطرها. نزلت متوجهه لباب الدار، خدات نفس عميق وصونات. ما جات فين تحيد يديها على ال sonnette حتى تحل الباب وبانت يزة. في الاول كانت مبتسمة، ساعة دغيا تقلبوا ملامح وجهها وخرجت عينيها بصدمة. طلعت ما وهبطاتها، هاد الاخيرة اللي كانت متانقه بفستان اسود فوق الركبة وعريان من الكتاف، بسميطه ذهبية مزيره على خصرها، مع سنيسله مزينة عنقها الابيض وكعب عالي بين جسمها الرشيق، طلقه شعرها القصير اللي واخد راحته وكيتحرك مع الهواء. يزا اول مرة تشوفها مباشرة بال look الجديد، متبعاها غير في المجلات وال social media. حطت يديها على خصرها ولاحت سمها بحال ديما كتخبي به صدمتها. اللفعه اجابك لهنا المنحوسه يا بنت الحرام. مها وبدون مقدمات نطقات بابتسامة خبيثة على وجهها، جيت نطفي لك الشمعة اللي مضوية حياتك اميمتي. فلاش باك. مها شدات خوله تما بالاسئلة على يزا واشراق وشنو كيطرا في الدار، ومع خوله حاقده عليهم خوات ليها المزيوده وقالت ليها المرات اللي طاحت فيهم اشراق بالفقصه كتركل بسبب ماها، الاسم اللي سمعته عندهم ما مرة ما جوج. المهم عاودت ليها على كاع داكشي اللي حضرات ليه وشافته ولا سمعته. مها بتساؤل نطقات: ما قلتيش ليا واش كيجي عندهم شي واحد تما؟ راجل يزا. جاها فضول تعرف واش باها كاين تما، واخا ما كيهمهاش، لكن ما قداتش تمنع راسها انها تسول عليه. لا اختي، من نهار جيت ما شفتو، كنسمعهم غير كيهضروا عليه، راجل واحد مازال صغير جا عند اشراق واحد المرة. ايمان باستهزاء: ها ولات كتجيب les victimes حتى للدار. خوله وهي تقول لها: غير خليها على الله اختي. ما هزهات كتفكر وهي تنطق: خاصني شي سبه باش ندخل لديك الدار ولا نتلاقى مع يزا وبنتها بجوج بيهم في شي بلاصة. ايمان خنزرات فيها: اش كتخربقي تاني؟ اش بغيتي بشي زمر؟ كتقلبي على جوا منجل؟ ايمان راني عارفه اش غادي ندير، حاجة وحده في بالي خاصني نطبقها، ماشي غير هما اللي كيعرفوا يلعبوا. صغرات عينيها بحال الا فهماتها اشنو كيدور في راسها. ياك ما شافت وهي تقول: لا هذاك ال défilé اللي داز عليا بسببها ما غاديش ندوزو ليها غير هكاك. ايمان وهي تقول: لا فكرتيني. شافت في خوله: قولي لنا خوله، عمرك سمعتيهم كيهضروا على شي défilé ولا شي حاجة بحال هكاك؟ واحد المرة مشيت كنمسح في الطبلة وسمعتها كتقول ما غاديش نخليها تحط رجليها في داك ال défilé، هادشي اللي سمعته، وجرات عليا يزا من تما. ايمان وهي تقول لها: يخ الحمارات، يخ الله يخليهم في هذا النهار، الله يعطيهم شي كسيدات شتتهم. مها كيبان الهدوء على ملامحها، نطقات وقالت: donc خليني ندير داكشي اللي في بالي، وانت يا خوله غادي نتلاقى معاك هنا ولا فين ما بغيتي انت، نعطيك تليفون فيه ال solde، غير تشوفيهم غادي يخرجوا بجوج وعرفتيهم فين غاديين ولا خرجتي معاهم علميني في البلاصة. واخا اختي كوني هانيه، يلا سيري راه شديناك بزاف. جبدات الفلوس ودورات معاها. خوله شهقات مخرجه عينيها: اه ناري قفرتها ما حسيتش بالوقت. حلات الباب وخرجات مخليه ماها متبعاها بعينيها، وهبطات ركبات القدام حدا ايمان. ايمان ديمارات، صدقات نيت بنت الطيط ديال اشراقيه مولات الفعلة. شافت فماها: كنسى بلي هذيك امك وكنبدا نسب. ماها وبرود: مالكي كذبتي؟ راها النيت عاهره بالطابع. غادية للدار كتجري وكتنهج ساعة وزيادة وهي معاهم، نسات راسها ونسات يزا اللي كتسنى الصخرة اللي دازت الحانوت في اخر لحظة خداتها، عاد كملات طريقها للدار. وفي طريقها خبات الفلوس اللي عطاتها مها في صدرها. مع الدورة قشعات يزا في الباب دايرة يديها في جنابها، طاح ليها الماء في الركابي وعرفات بلي غتكحال عليها دابا. مع قربات عندها كتفتف باغا تقلب على شي كذبه تقولها ليها، ساعة لقات راسها مجرورة من شعرها ومليوحه في الدروج تغوتات: افين كنتي هاد الوقت كامل يا الخنزه؟ كنتي كتزللي مع شي زلال؟ ادوي، جايباك عندي تخدمي ولا دوري في الزناقي تسلقطي؟ جمعات معاها بطرشه: غادي نعاود لي يماك الترابيه الكلبة. خوله عطاتها غير البكا والغوات، ما قداتش تنطق ولو بكلمه، ويزا كضرب فيها تقال ليها راسها حبسي، وتمت طالعه كتعرج بهذيك الرجل اللي كانت مهرسه منها. خوله بصوت غير مسموع: حسبي الله ونعم الوكيل فيك، حسبي الله. يزا غوتات حتى قفزاتها: انا تهزي من تما طلعي المانط للسطح شتفي عليهم، نوري لي ماك تعطى كيسوا. ناضت بزز قبل ما ترجع ليها ودموعها شلال من عينيها. هادشي خلاها تزيد تشبت بفكره انها تعاون مها وتوصل ليها الخبارات ديالهم. طلعت للدار دارت داكشي اللي قالت ليها يزا، المهم تفادى المشاكل والصداعات، وجدت لهم كسكروط والعشاء. ملي وصل الليل ومشات تكمشات في بلاصتها تسالاو الماكلة، عاد ناضت غسلت الماعن ولا غدا لي سخروها تاني، وتلاقات مع مها في نفس البلاصة اللي تلاقاو فيها في الاول. هاد المرة خدات من عندها التليفون ومشات بحالها باش ما تاكلش قتله ديال العصا. مها كانت جات هي وايمان تاني، شافت البنت كيفاش زربانه وكترعد، عزات عليها بزاف حيت داكشي اللي كتعيش اليوم هي عاشته سنين وسنين، عارفه بحق الحقره والظلم. مها تنهدات وهي كتركب، شفتيها كيفاش مرعوبه مسكينه؟ ايوا بالصفة صاحبتي راه عايشه مع فرعون مضروب في جوج. صونا تليفون مها، راه ملي هبطتي من الطوموبيل هو كيصوني وقطع. مها جبداتو من ال sac، هذا معتز. اي الحب وما يدير يا اختي. مكالمة واحدة منه قلبات ليها ال moral من الاعصاب والحزن اللي كانت فيه الفرحة والاطمئنان، خصوصا ملي قال ليها غادي ندوز عليك نخرجوا. حسات براسها موحشاه واخا ما تشوفوش غير نهار واحد حيت كانت عنده خدمة كثيرة. مشات للدار بدلات حوايج وتعطرات وبقات كتسنى تصون ليها، وهبطات عنده لقات الطوموبيل عند الباب. ركبات بابتسامة قبل ما تنطق او لا دير شي حاجة، حسات به جرها من قفاها وطابع قبله عميقة على حنكها. معتز نطق عند خدها بفحيح وقال: حبيبه ça va؟ فينا هي ماها؟ راها ساحت وجابت لي يسيح معاها، كيسالي معاها وكيفشلها بهاد التصرفات ديالو المفاجئه. ما كتعرف باش تبلات. غمضات عينيها كتشم ريحته اللي كتحمقها، مزيج ما بين العطر الخاص به وريحه الكارو اللي ديما لاصقه في حوايجو. تنهدات بصوت مسموع خلاته يبتسم وهو حاضي ملامح وجهها وهي ساده عينيها. دوز ابهامه على حجبانها الكحلين مرورا بخدودها، ما قربش لشفارها وعينيها حيت دايرة ماسكارا. ما حلت عينيها حتى حسات بيه دوز ابهامه على شفايفها. شافت فيه لقات عينيها عليهم، دقات قلبها مرتفعين بحال ديما. كل ما حسات بشي لمسه من يدو كتبورج وقلبها كيبدا يخفق بشده. معتز نزل ابهامه لواحد الخالة تحت فمها. هاد الخالة ما كردش ليها البال بزاف، مرة كتبان مرة كتختفي. ضحكات وهي تقول له ويلي غير كنضحك معاك، راه شي مرات ملي كتبقى تشوف واحد الشخص بزاف ديال المرات كتنسى واش عنده شي خاله في وجهه، حيت كتولي تبان لك عادي. غير اول مرة اللي كتلفت انتباهك ولا الا ركزتي فيها. شافت السيد عينيه ما محيدهمش من شفايفها والشدة اللي داير ليها مفشلاها من غير حنوكها اللي ولاو مطيشه. خافتو عاوتاني يقرب ليها وهي تقول علاش قلتي نزل معايا ال contact ديال الطوموبيل؟ قلت لك هبطي باش تسوقي شوية، وتعقدت انا من هذيك الطوموبيل ومن السوقان كامل. هادشي كيوقع عادي، واصلا انت ما بقاش لك بزاف ملي سقتي حتى لهذيك البلاصة بوحدك راه مزيان. كل ما وقع هذاك المشكل كنتي غتوصلي فين بغيتي. دابا خاصك غير التركيز وتحفظي طوموبيلتك. قنعها بكلامه ما زادش معاه الهضرة. ديما راه الطوموبيل ديالو مشى حطها في ال parking وهزو ديالها، ساقتها مزيان حتى القهوة اللي مشاو جلسوا فيها شوية وناضوا تاني باش تسوق. خيطوا الشوارع ديال الرباط حتى وصل الليل، مشاو تعشاو عاد رجعت للدار. سلمت عليه ما سخياش هو كذلك، ومشات طالعه لدارها. يلا ركبات في l'ascenseur صونا تليفونها بالنمره اللي عطات الخوله. الو خوله. الو اختي مها، راني مخبيه في الطواليت باش نعيط لك. هانتي راهم غادي يخرجوا غدا البلاصة الفلانية يتقداو، حيت اشراق عندها عيد ميلاد النهار الفلاني وغادي يديروا في الدار. مها يلا بغات تجاوبها قطعت في وجهها. الو الو. اوف. وصلت للدار لقات ايمان شاده الهضرة مع زهير، لكن هاد المرة غير appel عادية. جلست كتسمع فيها كتهضر. مازال ندير معاك appel vidéo؟ ابدا، هضر هكا ولا بلاش. شافت مها ساهيه كتفكر. نخليك زهير دابا العشاء غيتحرق، واخا بسلامه. قطعت معاه ومدات يديها زعزعات مها. افين سرحتي الساطه؟ امالك اش كاين تاني؟ هضرت معايا خوله يا لاله. ايوا قالت لي غدا يزاو بنتها غادي للبلاصه فلانيه يتقداو، كيوجدوا العيد ميلاد الاميرة اشراق. ايه وغادي تمشي تبعيهم ولا شنو؟ لا نمشي نحضر لعيد الميلاد. دارت رجل على رجل. حشومه اختي الوحيدة ما نمشيش لعيد ميلادها وما نديش ليها ال cadeau. نهاية الفلاش باك. واقفة قدامي الزبتقه وشموخ اللي يشوفها ما يقولش هذه نفسها البنت اللي كانت بتخنزيره وحده من امها كتبدا ترعد وتحني في راسها. البنت ديال داك الزمان ما بقاتش دابا، تبدلات وتبدلات بزاف، واكثر وحده تبدلات من جهتها هي مها واختها. هاد الجوج هما اللي كانت كتموت منهم وما تقدرش تهز فيهم الراس. وهي اليوم ترتقى عينيها في عينين يزا بلا ما تخاف ولا تحس بذرة توتر، بالعكس كتحس بالقوة والثقة في النفس. مها وبدون مقدمات نطقات بابتسامة: جيت نطفي لك الشمعة اللي مضويه حياتك اميمتي. درقي زلافتك عليا من هنا وجه النحس. مها بعدات يديها حيت بغات تمد يديها وتشدها، وهزات حاجبها ناطقه بتحذير: حدك تما يزا، عرفتي فين كتحطي يديك؟ راه هادي اللي قدامك ماشي هي هذيك اللي كانت كتجفف عند رجليك. وسخك وسخ بنتك. قربات عندها وكملات باستفزاز: oups، بغيت نقول بنت الحرام. يزا جميع الوان الطيف دازو في وجهها، ما كانش متوقعه انها تجرأ وتجبد ليها هذا الموضوع. زيرت على يديها ونطقات مزيره على اسنانها: سيري من هنا حسن لك لا تشوفي اللي ما يعجبك. اشنو غديري كاع اكثر من داكشي اللي درتي؟ حيدي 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 نمشي نبارك لاختي من امي العيد الميلاد. كتعمد تجبد ليها هذا الموضوع كل شوية باش تخلعها وتستفزها، ونجحات في هذا الشيء حيت بان في وجه يزا باللي السيدة تزيرات وما بقات عارفه ما دير، حيت شداتها من نقطة ضعفها اللي هي الحقيقة اللي مخبيه سنين طويلة. يزا ما كرهتش تلاح عليها تاكلها بحال ايام زمان. اش بغيتي عندي يا بنت الكلبة؟ اشكون مسلطك عليا في هذا النهار؟ ما بغيت والو، بغيت غير ندخل. اوعدي حشومه تعرضي للبراني وتخلي بنتك وانا جايبه ال cadeau كاع. فكرتيني في ال cadeau، نسيتو في الطوموبيل. بكثرت ما ملهوفه ندخل للدار ونشوفك انتي واختي، نسيت ال cadeau باش تعرفي راني موحشاكم. يزا كمشات فمها، يا والله لا عتبتيها. هزات صبعها في وجهها، والله لا كانت ليك، عارفه اش باغا ديري يا الخانزه يا بنت الحرام. ما عمرني ما شفت شي حد كيعاير الناس باللي فيه. تمت غادية للطوموبيل ما مسوقاش لكلامها. تسناي تسناي نجيب ال cadeau. من الهضرة الخاويه غير شافتها مشات، بغات تنتهز الفرصة وتسد عليها الباب. ساعة وقفات وحده من صحابات اشراق معروضة حتى هي، وهي اللي كانت بقات خاصة. يزا منين جات تحل الباب عند بالا هاد البنت اللي جات حتى لقات مها في وجهها. البنت سلمت على يزا، السلامة خالتي. يزا العرق بدا كيتكون في جبهتها بالخلعه، خايفة من مها لا تفرشها هاد النهار. السلامة بنتي السلام، دخلي دخلي. بغات تدخلها دغيا قبل ما توصل مها اللي قشعتها جاية دغيا. مها غوتات من البعيد جاية هزه واحد الكرتونه كبيرة مزوقه ومشدوده بشريط احمر. اتسناي تسناي راه هادشي تقيل شوية. معافره مع الكرتونه توقفت عليهم. باغا تدخلي بلا بيا ميمتي. البنت شافتها طرطقات عينيها، واش انتي مها اللي في المجلة الفلانية؟ داخله في الانستغرام بمها الفلانية؟ مها ابتسمت، هي انا الزين. البنت نقزات بلا ما تحس، ياي عرفتي انا من les fans ديالك، كتحمقني طريقه لباسك وتصاورك كلك كتحمقيني. ضحكات بانتصار كتشوف في يزا اللي ما كرهتش الارض تشق وتبلعها في هذه اللحظة، حيت ما غاديش تقدر تمنعها دابا وتشوه مع البنت ومع البنات اللي لداخل. بعدات ليهم من الطريق ودخلات مها كتمختر وتشوف في يزا بنص عين، زعما راني دخلت بالهلا يطريه ليك. طلعت في الدرج بشوية عليها حيت الكرتونه معنكشاها، والبنت حداها غطير بالفرحه حيت لاقت معاها face. هذا حال المولوعين بالمشاهير ديال الانستغرام. قربوا جهة الصالون وهي تحط مها الكرتونه من يديها ودخلت مع البنت هازه راسها وراسمه ضحكه واسعة على شفايفها. تبانت لها اشراق واقفة مسمره ومصدومه من داكشي اللي كتشوف البنت اللي دخلت معاها. شدات في يديها ونطقات فرحانة، البنات شوفوا شكون لقيت عند الباب، حتى هي كتعرف اشراق. البنت الثانية كانت جالسة حدا اشراق، كتعرفي هادي يا صاحبتي وما قلتيهاش لينا. ناضوا داروا بماها اللي مازال حتى ما سخنات بلاصتها، وخلاو اشراق جالسة عند الطبلة بوحدها. البنات منهم اللي ما عارفينش مها باللي اختها، ومنهم اللي عارفين، هذوك اللي كانوا كيجيو عندها من زمان ملي كانت مها مازال معاهم، بقاو دايرين بها، وحده كتصور وحده كتسول فيها وحده باغا نمرتها. يزا دخلات للصالون شافت نيشان في اشراق اللي مشوكيه في بلاصتها، مشات عندها كتجري خلاتهم ملهيين وزعزعاتها، توقدي يا بنتي توقدي راه غادي نتشوهوا مع صحاباتك. شكون اللي دخلها؟ يزا عاودات ليها كيفاش دخلات بلا ما تدخل ليها في تفاصيل الحوار اللي دار بيناتهم. هادشي اللي كاين، بقات حتى دخلات مع صاحبتك. اشراق بغات تنوض ليها، العاهره اليوم نقتل يماها. يزا شدتها، اوعدي اش غتقتلي؟ واش بغيتي تفضحي راسك؟ بالعكس ما تبينيش قدام صحاباتك وتصرفي عادي، راه هي هادشي اللي بغات، غير تفقسني وتفقسك الكافرة بالله، باغا تنغص علينا هاد النهار الزين. اشراق ضربت الطبلة بركله، منين جابت هاد الجرأة منين؟ سكتوا البنات مع كملات كلامها ونطقات وحده منهم وجهها الكلام لاشراق. اشراق هادي اختك ياك؟ والله ما عرفتها في الاول. البنت اللي دخلات هي ومها نطقات، واش بصح انت اختك اشراق؟ انا عند بالي غير كتعرفيها. مها كتشوف اشراق باستفزاز وقالت، انا اختها للاسف. بكلامها خلات البنات غير كيشوفوا ما فهموا والو. رجعوا داروا مع الطبلة وقربات مها من اشراق بخطوات هادية، دارت بحال الا عنقاتها وهي كتوشوش في ودنيها، اني جيت برجلي باش نجاوبك على ال message ديالك بنت امي بلا بويا. ال message اللي كانت صيفطات اشراق لمها في الانستغرام ختماتو ببنت امي وبويا، وهي جات رداتو ليها مع تصحيح المعلومة. بعدات عليها من بعد ما نطقات الجملة ديالها، باغا تقرا تعابير وجهها، لقاتها مبلقه فيها عينيها ما فاهمه والو. اشراق ما تمعناتش في كلامها، اش كتخربقي عليا؟ يزا مع قربات عندهم جاتها الكلمة اللي قالت مها نيشه لودنيها، خلاتها كترعد وكتخضر وتصفار. جرات اشراق بشوية كتبتسم باش ما تثيرش الشبهات، ونطقات موجهة الكلام لمها، قلتي هذيك اللفعه السامة كما نغصت علينا نهارنا، بغيتك ما تشوفي النهار الزين. مها جلست دايرة رجل على رجل وتمتمات مع راسها، اللفعه مازال ما شفتو اللفعه ديال بصح. جلسوا يزا كتبرد في اشراق وتعاود قبل ما دير شي تصرف يفرتك المجمع. البنات مازال ما سالاو مع مها، كل مرة تنوض وحده تصور معاها، ما بقاوش داينا في اشراق بتاتا وهي غتموت بالفقصه، ما كرهتش تضربهم بالقرطاس كاملين. البنت الاولى وهي تقول والله لا اشراق احسن حاجة درتي هي عرضتينا واختك كاينه، عرفتي تبعتها ملي يلاه بانت كتحمقني وكتجيني بسيطة ما فيهاش التكبر، وزادت تاكدت دابا ملي تلاقينا face. مها ما كرهتش تبوسهم وحده وحده، واخا تكون مخلصاهم ما يديروش هكا معاها كاع، ربي يخليك الزين. البنت الثانية وهي تقول انا غادي نلوح تصويرتي معاك ونطاقيك عافاك. عاودي partager ها انت باش يتابوناو عندي الناس اللي عندك. ايه مرحبا. البنت الثالثة هذه déjà شايفه مها كيفاش كانت. والله الا اختي حتى تبدلتي تبارك الله، كنا كنقولوا باللي اشراق هي ال beau gosse، ساعة دابا ما خليتي ليها والو بهاد الزين والشياكه. صافي هاد الكلمة هي اللي جابت ليها التمام لاشراق. هي عارضه على البنات باش يتملقوا عليها ويمدحوها ويزيدوا يطلعوا ليها ال moral، ساعة صدقات في العكس ديال داكشي اللي كانت باغا. لاحوها لل touche ولات كتبان ليهم غير ماها، ويزرها ولات كتبيض بالخلعه، حاضيه مع ماها اش كتخرج من فمها، كتقول في اي لحظة ممكن تحط كلشي فوق الطبلة. اما ماها جاية دايرة معاهم الحرب البارده، كتهضر وهي مطلوقه وضحكه، ما معصبة ما والو، لكن كتطلق ليهم غير القرطاس وكتشوفهم كيتلونوا. تما فين كتزيد تنشط ويطلع ليها ال moral. من بعد ما سكتوا البنات من التصاور والمدح ديالهم ليها، بقات كل وحده مجمعة مع وحده، وهي تنطق مها وسط المجمع كتشوف في اشراق. فينا هو بابا؟ ما بانش ليا. حولات النظر ديالها ليزا، وما جاش ما يحضرش العيد ميلاد بنته. يزا بابتسامة صفراء شافت البنات كاملين كيشوفوا فيها. باباها مسافر ولكن ما نساهاش، صيفط ليها ال cadeau ديالها البارح بالليل، ديما مفكرها لهلا يخطي علينا. ايوا بالسيف راها بنتو من صلبو، خاصو يتهلا فيها او لا امي. يزا قلبها كتحس بيه غيوقف بالخلعه. ايه بصح ندمات علاش قالت هاد الكذبة ديال مجيت صيفط ال cadeau وهي ما شافتو من النهار اللي دارت فيه مها القصيدة. ابتسمت مها ابتسامة جانبيه حيت وصلت لمرادها اللي هو تشوف يزا مرعوبه منها وما قاداش تنطق بكلمه قدامها. شدتها من اليد اللي كضرها وما خلاتها تتحرك لا ها ولا ها. ملي كيكون بنادم مخلوع على تكشف شي حاجة غادي تخرج ليه على حياته وكيبقى شي حد يستفزو بيها، كيعيش اقصى انواع التعذيب، حيت كل ما نطق هذاك الشخص كيبقى يقول غادي يفضحني دابا، لا دابا، لا دابا، وكيبقى عايش في الرعب. وهذا الشيء اللي طرا ليزا، شدتها الفشله وهي كتشوف مها كل مرة تلوح كلمة بحال الا كدير لهم التشويق وهما ما قادرينش يجاوبوها وسط الناس. اشراق قربت لودن يزا، تلقيني عليها الريش بوها من قبيلة وهي تبلبل، ما عرفت فين باغا توصل. سكتي وما تبينيش، ما تعطيهاش داكشي اللي بغات. في هاد اللحظة دخلات خوله حادره راسها ما شافت جهة ماها، خافت لا تفرج ويعيقوا بيها. حطات العواصر وال petit pain وال crêpes و madeleine، المهم ما خلات ما حطات فوق الطبلة، وغير بوحدها غاده جاية كتسربي. ماها كتشوف فيها بحزن، حيت كل ما كتشوفها كتحس براسها كتشوف الماضي ديالها. الفرق هو ان خوله برانيه عليهم وهي من لحمهم ودمهم. بداو البنات كيجمعوا تياكلوا، كلشي ضحك ناشط ومنهم ماها، حيت كتشوف يزا واشراق جالسين على الشوك بحضورها. البنات اللي جالسين حسوا باللي كاينه حساسية بيناتهم، حيت بالرغم من انهم ساكتين وكيتسابوا غير بالنظرات، لاحظوا باللي ما كاينش بيناتهم هذاك الانسجام اللي كيكون ما بين الخواتات. وصل وقت la tarte والشمعه اللي غادي تطفي، وهما ينوضوا وقفوا وبداو كيغنيو ليها. مها تخطات شي بنات ونطقات، بلاتي سمحوا لي نوقف حدا اختي ملي تطفي الشمع. وصلت حدا اشراق ونطقات كتبتسم، قبل ما تطفي الشمع تمناي امنية bébé. قربت عندها، انا نقول لك شنو تمناي. تمناي ربي يعفو عليك من العار. ايوا اجي وتشوفوا وجه اشراق كي ولات كحلة بالعصب والمشكلة مكتفه وهي قدام قشله ديال البنات، الا شافوا حاجة صغيرة غيمشيو يضربوا ليها الطر. يزا في الجهة الاخرى ما سمعاتش ماها اش قالت، ولكن شافت ملامح اشراق اللي تبدلوا، جاتها صريصره في هذه اللحظة. عاشت الرعب هاد العشية مع ماها اللي ما خلتها ترتاح ولا دقيقة من اللي حطات رجليها في الدار. اشراق نطقات ما بين سنانها، در كيس لهفتك عليا. مها بعدات عليها والابتسامة مازال مرسومه على وجهها. سمعتوها البنات؟ اشراق خرجت عينيها، قالت لي والو انت اللي غادي تطفي معايا الشمع. بداو البنات كيضحكوا وغناو ليها happy birthday to you، وهي كتضحك ليهم غير بزز. جنون الدنيا والدين كينقزوا فوق راسها، كتحس براسها في اي لحظة ممكن تطيح بالعصاب. ما قطعت هذيك la tarte تغفر ليها ربي الذنوب. فرقوا على البنات في الطباصل وناضت بعدات على ماها، حيت كتحس براسها تزيد معاها كلمة واحدة غادي تفرقع عليها. كلاو الحلوة وبداو البنات كينوضوا باش يمشيو، وناضت معاهم حتى ماها كتمختر. وقفات قدام يزا واشراق ونطقات، عيد ميلاد سعيد مرة اخرى اختي العزيزة. شافت في يزا، تهلاي فيها راها ذكرى كتفكرك في الايام الخوالي، وغمزاتها. خرجت مع الباب غادية كتعوج وكتقرقب بطالونها، مخليه يزه واحد العرق منفوخ في جبهتها بالعصاب كيبان قدو قداش. كدعي في سرها اشراق ما دي ما تجيب في هاد الهضرة. هاد الاخيرة كانت مرفوعة كتسنى غير تخوى الدار باش تبرد جنونها على خاطرها. مع خرجات اخر وحده من البنات طلعت كطر في الدروج ويزه تبعها كتعرج. دخلت للصالون ومشات لهاديك الطبلة نيشان، شتتات كاع داكشي اللي تما. العايره خرجت لي على نهاري، نخصت لي عيد ميلادي، قلبات لي كيسان ديال العصير في الارض. بغيت ليها مصيبة، بغيت ليها مصيبة. لاحت la tarte طلعت الدنيا كاملة، بغيت ليها الزلزال شي مرض ما ليه دوا الكلبة، والله لا بقات فيها. بدات كدور راسها كي المجنونة، جابت ليا شي cadeau ياك، فينا هو فينا هو؟ يزا تبعتها كتهدن فيها، تهدني يا بنتي ما عندك ما ديري به، بنت الحرام جابتو باش ما تبينش قدام البنات وصافي. اشراق غوتات بالسهرة، وفينا هو؟ يزا في البلاصة نطقات في باب الصاله. اشراق مشات كتجري تحدرت على ركابيها كتحل في داك الشريط بالجهالة، لاحتو وهي كتسب وكتدعي في ماها. حلات الكرتونه بالجهد وغير جات عينيها على شنو تما غوتات الربي اللي خلقها وهي كتشوف الفعه رمادية ملويه وسط الكرتونه. اللفعه كانت ثابتة ما قربت ليها ما عضاتها، لكن غير المنظر ديالها هكاك كتحرك وسط الكرتونه طيح فيها النص. رجعت اللور بالفشله، قربت توقف ولكن ما قداتش. قربت يزا تشوف اشنو تما وهي تخرج عينيها وطاحت مغمى عليها في البلاصة. الضغط اللي تعرضت اليوم عمرها ما دازت منه، وكملت ليها هاد اللفعه داكشي اللي خاص. ماما جات في اللفعه خايفة تعطيها بالظهر وتخرج من الكرتونه. خوله خوله، نعم لاله هاني، دي عليا هذاك الحرام، دي عليا من هنا. شهقت وقربت كترعد، يا ربي السلامة وغبري عليا هاد الزبله بنت الطيط. خوله شدات الغطايه ديال الكرتونه ردات عليها بالزربه وجرات داك الشريط عقداتو. انا غنخرجوا اللوحو في الوسعه اللي تحت كيديروا فيها الزبل. اشراق ناضت ركابيها كيقفقفوا اتجهت عندي يزا، ديه للجيحه الكحله. تحضرات عندي يزا كطرش فيها بشوية، ماما ماما حلي عينيك. كانت واحد القرعة ديال الماء مليوحه تما، زات بدات كترش عليها. ماما هاني يا ماما هاني، فيقي راه خرجناها صافي. يزا كتحل عينيها وتعاود تسدهم حاسه بالفشله. طلعت النفس ونزلتها ونطقات بصوت متقطع، باغا تقتلني الكافرة بالله، غير كوني هانيه والله لا دوزتها ليها، غادي تشوف مني الويل غير بلاتي. نوضتها من الارض بزز بجوج بيهم فاشلات بالخلعه، ويزا كتر حيت عندها داكشي مضغبل. كتقول مع راسها اليوم داز طريفه وما تفضحتش، ولكن ممكن يتفضح السر في اي لحظة. خوله خرجت بالكرتونه كتزرب غادية وكتنهج، توصلت للبلاصه فين دايرة مع ماها، لقاتها متكيه على الطوموبيل وكتسناها. هاكا اختي ها هي، ياك ما عاقوش بيك وما شافك حد؟ لا لا اختي ما عاقوش، درت براسي تخلعت وقالت لي اشراق خرجيها. اشنو طرا تخلعوا؟ يزا طاحت سخفات واشراق فشلات في الارض ولات كتحبو بالخلعه. مدات ليها الفلوس، هاكي هادو الزين حتى نعاود نعيط لك. واخا اختي ربي يخليك. مشات خوله كتجري وما هادي مارات طوموبيلتها ومشات نيشان عند السيد اللي خدات من عنده اللفعه، شخص كيربي الفاعي. عطاتو الفلوس كرهها ليها وخداتها محيد منها السم ومدوخه. رجعتها ليه وركبت في طوموبيلتها، هزات تليفونها ومشات نيشان لل compte ديال اشراق منين كانت صيفطات ليها هذاك ال message، وصيفطات لها message وقالت كي جاك ال cadeau ديال العيد ميلاد ما تخافي ما دهشي، جبت لك اختك بنت امك وابوك، غير هي محيد منها السم حيت قلت مع راسي بركة غير السم اللي فيك. أصبحنا وأصبح الملك لله. جالسة في القهوة بأناقتها المعهودة كتسنى في علي، وبحكم أنها كتضبط مواعيدها جات قبل الوقت حتى وصل الوقت اللي داير معاها عاد بان ليها جاي. ايلا ناضت وقفات ومدات ليه يديها، صباح الخير. علي سلم عليها، صباح النور، ياك ما تعطلت عليك؟ non انا اللي جيت قبل الوقت. هز المنيو وقال نطلبوا الفطور. طلبوا الفطور وجلسوا كيفطروا وكيتناقشوا مواضيع مختلفة حتى كملوا فطورهم وخداو القهوة. ايلا دارها راسها باغا تعرف اشنو باغي، وهو كيطول في الجماعة مازال كيفكر منين غادي يبدا. حتى لواحد اللحظة سكتوا بجوج في دقه وبقاو شوفيا نشوفي كطاجين الحوت. علي تقاد في الجلسة كيحنحن، اكيد غادي يكون عندك فضول بخصوص الموضوع اللي بغيتك على ودو. ما نقدرش ننكر وهادشي مسالة عادية، ما غاديش نطول عليك في المقدمات ونخلي عندك تساؤلات. انا باغيك الحلال. ايلا تشوكات، اشنو؟ كيفاش؟ ما فهمتش. بطريقة اخرى بغيت نتزوج بيك. صدمها ديال بصح ما بقات عارفه ما تقدم ولا توخر، ولكن ما نقدرش. اخر حاجة كانت كتوقعها هي يطلب منها طلب بحال هذا. ما تنكرش انها تصدمات حيت دارت احتمالات كثيرة في بالها بخصوص الموضوع اللي بغاها على ودو، لكن الزواج ما جاش لبالها نهائيا. علي جالس بشموخ كيشوف فيها وكيقرا تعابير وجهها اللي بانت عليهم الصدمه. عقد حجبانو من اللي قالت ليه ما نقدرش. كان كيتسناها تناقش معاه الموضوع ولا تقول ليه تفكر شويه، ماشي ما نقدرش من الدقة الاولى. كيفاش ما تقدريش؟ ما فهمتش. désolée على ردة فعلي الغريبه، ولكن راه فاجئتيني بالطلب ديالك. حاجة عاديه، ما تكونيش متوقعه مني حاجة بحال هادي. تعمرني ما بينت ليك ولا درت شي تصرف يخليك تحسي باللي باغيك. ما نكرش انها عجبتني صراحتك، ولكن انا عندي وجهه نظر ممكن ما تعجبكش بخصوص هذا الموضوع بالضبط. اشنو هي؟ الزواج جربته مرة واحدة وما توفقتش فيه، ومن هذيك الوقت وانا كنقول عمرني ما نعاود مازال هاد التجربه. ماشي حيت كنقول كاع الرجال بحال بحال، ولكن حيت خايفة يطرى ليا ما طرا في زواجي الاول، ولكن حيت الزواج بصفة عامة ما بقاش معمر ليا راسي. بغيت نركز غير في خدمتي وولدي اللي عايش على قبله، وما بغاش نظلمه معايا وندخل عليه راجل غريب وهو اللي ولف انني ديما معاه بوحدي ما مشاركني معاه حد. بقى علي ساكت كيتصنت ليها بتركيز. انا محترم وجهه نظرك حيت حقك هذا، لكن خاصك تعرفي واحد الحاجه، حنا عائلة قبل من هادشي كامل، يعني كتعرفيني مزيان وسامعه عليا شحال من حاجه. ما غاديش نشكر لك راسي وندخل معاك في تفاصيل، ولكن اللي غادي نقول لك الا وافقتي على الطلب ديالي كون على يقين ولدك غادي نديرو ولدي، عمره ما غادي يحس باللي ديتك ليه ولا بعدتك عليه. حاولي تعطي راسك فرصه، جربي تفتحي صفحة جديدة معايا واكيد ما غاديش تندمي. ماشي question ندم ولا لا، هذه قناعة علي صافي ما نقدرش نتخلى عليها. انت اكيد ولد الناس وكبرنا مع بعضياتنا، واخا ما تشوفناش بزاف mais ملي كبرنا زدت عرفت المعدن ديالك بزاف وعارفه اش كتسوى، ولكن في الحقيقة انت اي وحده تمناك. تعمرني ما شفت شي شخص جدي وغادي نيشان بحالك، ولكن ماشي انا هي هذيك الوحدة. نقولوا كون جيتي عندي من زمان وكنتي اول واحد في حياتي كنت غادي نقبل ونعيش معك الحب والحياة الزوجية السعيده. بكلامها رجعت به 7 سنوات للوراء. نهار كان بصح ناوي يخطبها في هذاك الوقت، ولكن القدر لعب دوره وطارت ما بين يديه في رمشة عين. فلاش باك وبالضبط قبل 7 سنوات. علي كانت عنده formation في فرنسا جاتو على غفلة بخصوص التخصص ديالو، مشى تما وبقى 6 شهور عاد رجع المغرب داير قدامه هدف شحال هو كيتسنى الوقت المناسب باش يحققه. حط رحاله في المغرب ومشى لدارو ارتاح وترولاكسا، وهو يعيط لمعتز. الو معتز ça va؟ الحمد لله خويا، طلعت لي النمرة ديال المغرب، امتى دخلتي؟ غير هاد الصباح. خير ما درتي، على سلامتك. الله يسلمك، الا مسالي هاد العشية نتلاقاو، عندي لك شي هضره. OK نتلاقاو في الكافي الفلاني. وعليه تهلا. قطع معاه ونضربها بتدويشه ولبس حوايجو وخرج. ملي وصل الكافي لقى معتز جالس كيتسناه. تسالموا من بعد السؤال على الاحوال والخدمة. نطق معتز بابتسامة: والله الا احسن ما درتي جيتي، انا كنت غادي نعيط لك نقول لك اجي تحضر معانا. شاف فيه بتساؤل: لاش غادي نحضر؟ الخطبة ديال اختي ان شاء الله. تصعق علي: اشنو؟ ما داهاش معتز في تعابير وجهه اللي تبدلوا. الخطبة ديال ايلا في الاخر ديال السيمانة ان شاء الله. دارت بيه الدنيا في هاد اللحظه، لسانو تلجم وعرق راسو تنفخو بالعصاب. كيفاش قدروا يخطفوها ما بين يديه بهاد السرعة وهو اللي من المراهقة ديالو هو كيحلم بيها؟ شحال صبر راسو حتى يوصل الوقت المناسب باش يتقدم ليها. كان كيتسناها تكمل قرايتها وتوقف على رجيلاتها، وملي دارت هادشي كامل وقرر يفاتحهم في الموضوع طارت من يدو. بلع ريقو بزز كيحس بحلقو نشف، حدر راسو كيحك في لحيتو وعاود هزو مزير على سنانو، كيحاول ما امكن ما يبين المعتز والو. علي هو يقول له الله يكمل بالخير، معتز ويقول امين. بقاو ساكتين شحال وهو ينطق بتساؤل: اشنو هو ال plan اللي كنتي باغيني على ودو؟ علي بخيبه امل: نسيت علاش بغيتك، حتى نتفكر ونقول لك. خلى داكشي في قلبه وما صارح به حتى واحد. حضر الخطبة ديالها على امل تبان ليه ما فرحاناش ولا اي حاجة تبرد نارو، لكن لقى العكس، باينة فيها فرحانة وكتبان تتبادل نظرات الحب والعشق مع عمر. عيونه كانت فيهم نظرة حزينة وهو كيشوف البنت اللي حلم بيها كتزف لواحد غيره. من هذيك الليل شد الطيارة ورجع لفرنسا، بالرغم من أنه كانت عنده الخدمة في المغرب والمشروع ديال ال clinique كان في طور الإنجاز، لكن اختار يبعد ويخدم من تما حيت ما يقدرش يبقى في المغرب ويتصادف معاها هي وراجلها ولا يسمع خبارهم. غرق راسه في الخدمة باش ما يلقاش الوقت باش يفكر فيها. مع ذلك كان كيوصل الليل وملي كيحط راسه على المخدة كيتفكر الألم ديالو ومحبوبته. اللي مشات من يديه. دازو عامين كان كيمشي للمغرب يقضي اغراض ويرجع لفرنسا بالزربه، بحال الا هربان منها ومن سيرتها، حتى وصلوا خبر طلاقها. ما تحرك فيه والو من غير انها عزت عليه، حيت كان شايفها فرحانة بهذا الزواج. اكيد غادي تكون تقصحات من الفشل ديالو، لكن ما مشاش ولا حاول يمشي يجرب يخطبها، حيت كان كيظن انه نساها وما بقاتش كتعني ليه والو. لكن صدق العكس من بعد ما شافها قدامه من بعد سنين. فجأة جميع الاحاسيس القديمة رجعت ليه، بحال الا عمره ما نساها، او بالاحرى تناساها. نهاية الفلاش باك. سها وسرح في الماضي وهي قدامه كتشوف فيه، كتسنى اشنو غادي يقول. تهز فيها عينه وركز الشوفه في عينيها وقال: علاش كون جاك العرض ديالي قبل ما تزوجي كنت غتقبلي بيا، ولكن دابا لا. وانت كتقولي لي السبب ماشي هو زواجك اللي فشل. انا بطبعي صريحه وما جيت نجبد معاك موضوع بحال هذا الا وانني باغيك. ياك عرفتي شنو هي باغيك؟ ايلا صدماتها صراحته الجملة اللي قال على زواجها باللي فاشل، لكن لقات باللي ما كذبش، زواجها فشل وما كاينش شي كلمة اخرى كتعبر على هذا الشيء. وكلمه باغيك فهمتها مزيان، عرفاتو ما قدرش يقولها ليها بصريح العبارة كنبغيك. نهدات من هذا الموقف اللي تحطات فيه ونطقات فاتحة ليه قلبها، ما تقدرش تقول ليه ما بغيتكش غير هكاك، خاص تعطيه اسبابها وتحاول تقنعو بيهم. كون جا شي واحد من غيره تقول ليه ما بغيتش وتجمعوا الطوي، لكن حيت هذا علي اللي كتعتبره فرد من العائلة ومعروف عليه المعقول والرزانه، داكشي علاش كتبرر ليه. لا وهي تقول السبب هو ان ايلا اللي كانت قبل ما تزوج ماشي هي ايلا اللي قدامك دابا. هذيك الوقت كنت ضاربه الدنيا بركله وما هز الهم لا الحاجة ولا الجوج، عارفه غير نقرا ونخدم ونرجع للدار. لكن من وراء الزواج ولا نقول من وراء الطلاق هزيت هم كبر من همي، تكبت عليا المشاكل، واخا ماما وخويا كانوا في جنبي، ولكن داكشي اللي دزت منه اثر عليا بزاف. لعبت دور الام والاب في واحد الفترة اللي ولدي ما كان عارف فيها والو، تمنيته يكبر بحاله بحال الدراري في اسره متوازنة وام واب متفاهمين، ولكن ما كتبش. الحمد لله على كل حال. هاد المشاكل عالي بدلوا فيا بزاف وبزاف، قلبي ما بقاش ديال الحب والعشق، طاقتي استنزفتها في حوايج صعيبة والمسؤوليات كثرات عليا. ما بغيتش نظلمك معايا ولا نكذب عليك ونقول لك خليني نفكر، حيتاش قراري ما غاديش يتبدل لا اليوم لا بعده لا من بعد سنوات. انا من طبعي ملي كناخذ شي قرار ما كنتراجعش عليه، ونهار قررت عمرني ما نرتبط ونكرس حياتي لولدي وخدمتي وماما، راه كنت متاكدة من قراري وعارفه علاش خديته. ما خلات ليه ما يقول من بعد هذا الكلام، تاكد انه واخا يهضر ويقول ليها اللي قال ما غاش تبدل الفكرة ديالها او لا تراجع على قرارها. ما ينكرش انه بقى فيه الحال حيت رفضاته، لكن هو بطبعه ما يقدرش يفرض عليها راسه ولا يبقى يحكر عليها. قرارك يحترم، ما نقدرش نقول لك اكثر من هكا، خديت جوابي من عندك. شافتيه بحزن حيت حسات بيه باغيها بصح، وهذا الشيء قراته في عينيه، لكن ماشي لخاطرها. ناضت وقفات ونطقات: شكرا لك بزاف، كنتمنى هذا الشيء ما ياثرش في العلاقة اللي بيناتنا، حنا ماشي صغار ايلا، عارفه اللي كاين. مدات ليه يديها سلمات عليه: الله يجيب لك بنت الناس اللي تستاهلك، ونهار غادي نعرف انك لقيتيها غادي نفرح لك بزاف ان شاء الله. عطاتو بظهرها ومشات في حال سبيلها. ايلا من النوع ديال النساء اللي مستقلين في حياتهم، شخصيتها قوية وكتحمل مسؤولية قراراتها، حيت ما كتاخد شي قرار حتى كتكون متاكدة منه وكتدرسو مزيان. ما تقدرش تبدل رايها حيت جاها راجل مزيان وما فيه ما يتعاب. هي متشبته بقرارها وخوات راسها تماما من الزواج، سواء جاها راجل يكون مزيان او لا ما مزيانش. العقليات تختلف وعقليات ايلا هكا دايرة. اما علي فراه كيتعرض لخيبه امل تاني مرة بخصوص هذا الموضوع، لكن هاد المرة ملي عرف اشنو تحت راسها وكيفاش كتفكر قرر انه غادي يدير المستحيل باش يحيدها من باله وعمرها مازال ما يفكر فيها ولا يخلي المشاعر انها تغلب عليه اتجاهها، حيت حكايته مع ايلا سلات قبل ما تبدا.